الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نتواصل مع حضراتكم ضمن تواصل مسلسل أشواط وأيام هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نصل في هذا اليوم إلى سن ومسافة الكبار، والبداية مع أشواط الثنايا في مهرجان سمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، حيث يقام هذا المهرجان بالتوجيهات السامية والدعم السخي والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 16 شوط لسن الثنايا من مسافة 8 كيلومترات، وهذا هو الشوط الأول الرئيسي على الهواء مباشرة. ينطلق مشاهدينا الأعزاء شوط خاص بالإنتاج والمنتجين، جائزة عينية قيمة سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي رصدت للفائزة بالمركز الأول. ناموس الإنتاج لمن؟ ناموس الشوط الرئيسي في مهرجان سمو الأمير الوالد لمن من هؤلاء المشاركين؟ تشارك الواعية صالح بن محمد السندوانة، صدمة المبارك بن محمد آل خليفة، زيارة عبد الله بن جابر بن حنزاب، نجلة فايز بن مشعل آل زيد الشريف، بن صوغان لسهيل بن علي بن حفار المري، الشاهينية والغارية لعبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري، تشريف لمبارك بن عبد الله القحطاني، والشاهينية لجابر بن محمد بن جرحب، مزنة خليفة بن علي بن حمد العطية، صوغة لمحمد بن ناصر بن حباب، نهابة حمد بن سالم بن جهويل، العنود لمحمد بن ظافر الدوسري، أرصاد طالب بن فرج بن هليل، معزة لفهيد بن جار الله المكسور، وحبوبة لعبد الهادي بن حمد بن نايفة. 18 اسم حاضر اليوم متواجد في شوط النيسان بترول ستيشن في شوط الانتاج والمنتجين. فلمن ناموس هذا الشوط؟ لمن ناموس هذا الشوط الاول الرئيسي؟ اول اشواطنا من مسافة 8 كيلومترات رسميا في مهرجان سمو الامير الوالد يحفظه الله ويرعاه. حبوبة مع المقدمة، حبوبة الانجازات، حبوبة العادات على مقدمة الشوط، عبد الهادي بن حمد بن نايفة مع المركز الأول، يتابعها زميلنا في مجال التحليل أحد الخبراء مبارك بن حمد بن نايفة، يتابعها اليوم، يتابعها أمام الشاشة أو على الميدان. المركز الثاني تصل أرصاد، تتقدم أرصاد لطالب بن فرج بن هليل، يقدم أرصاد. المركز الثالث يا مرحبا بالشاهينية صاحبة سيارة في مهرجان المؤسس والعصا في الابطان اللي تشوفونها على المركز الثالث، من أخطر المرشحات، من أقوى المرشحات. تعود ملكية الشاهينية لعبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري. ولعته الكواري، ولعت الشوط بتقدم الشاهينية مبكرا في هذا اليوم. ننتقل إلى المركز الرابع، بن جهويل قادم مع نهابة تبغي تنهب النيسان بترول ستيشن والزعفران اليوم. وناموس شوط الانتاج، شوط الحيل لمن يا عمالقة، لمن يا خبراء، لمن يا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية، قناة الدوري والكاس، وموقع الأبرقة لسباقات الهجن في هذا البث المباشر. المركز الرابع ومن تتقدم في هذه اللحظات نهابة لحمد بن سالم بن جهويل. ننتقل إلى المركز الخامس، وصلت نجلة ضيفة عزيزة عانية من المملكة العربية السعودية. نجلة تتقدم، فايز بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف
مرحبا بضيوفنا الأعزاء، مرحبا بكل المشاركين على أرضية ميدان الشحانية، حيث يرحب الميدان وأهل الميدان واللجنة المنظمة لسباقات الهجن بكل أبناء الخليج ملاك الهجن. مرحبا بالجميع في دوحة الجميع. نجلة على المركز الخامس تتقدم لفايز بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف، عانية للمشاركة من ميدان الطائف. حصل دخول على نجلة وتسلل وانطلاق مزنة لخليفة بن علي بن حمد العطية، خطفت المركز الخامس، خطفت النداء في هذه اللحظات. العودة إلى مقدمة الشوط وإلى التغيير الذي طرى وجرى على المقدمة. بن هليل مع المركز الأول. بن هليل يقدم لنا مع أرصاد وارصدها يا أحمد الحمادي يا عزيزي يا مخرجنا، ارصدها ولكنها نهبت المقدمة، نهبت الصدارة، تبغي تنهب النيسان بترول ستيشن اليوم والناموس مع حمد بن سالم بن جهويل، أحد أخطر المضمرين. أبو سالم أحد المضمرين المتمكنين في هذا المجال، في هذا العالم، في مجال التضمير، في مجال التسيير، خبير أبو سالم. حمد بن سالم بن جهويل يقدم لنا نهابة اللي انهبت المركز الأول، انهبت الصدارة، انهبت المقدمة. هذه نهابة على المركز الأول، نهابة بن جهويل. بينما المركز الثاني أرصاد طالب بن فرج بن هليل. الله يوفقك يا ابو فرج، ويوفق كل المشاركين اليوم، ويوفق كل المشاركين. المركز الثالث يا ابو سعد، شوف لي المركز الثالث، خطيرة هذه، خطيرة للغاية، حاصلة على سيارة في المهرجان الماضي، مهرجان المؤسس، بدون أي أوامر، عصاها في البطان، انتزعت السيارة والناموس في ذلك اليوم نشوف البكرة هذه حاضرة في أقوى أشواط الصباح، أشواط الإنتاج، أقوى أشواط الإنتاج، وهي كفو لهذا الشوط، وهي مؤهلة لخوض غمار هذا الشوط نظرا لإنجازاتها، نظرا لمستواها الفنان. يلا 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 يا مضمرها، يلا يا مضمرها، شد الحيل اليوم، شد الحين. نتمنى لك إن شاء الله التوفيق ولكل المشاركين. المركز الرابع تتقدم فيه عموما المركز الرابع حبوبة. مرحبا بحبوبة، مرحبا بحبوبة، صاحبة شلفة في العام الماضي في الإنتاج ووصيفة الشلفة، وإنجازاتها لا تعد ولا تحصى، عائدة من إصابة. بينما الدخول الله، وصلت بنت الهرش، وصلت بنت الفايز، تصل صوغة لناصر بن محمد بن حباب، آخر مشاركاتها، صاحبة الشوط الأول الرئيسي في السباق المحلي السادس، آخر مشاركاتها، صاحبة هذا الشوط الأول الرئيسي للإنتاج، واليوم تطمح لانتزاع النيسان بترول الستيشن مع ناصر بن محمد بن حباب الهاجري، راعي الأسماء العديدة التي صارت وجالت في كل الميادين. عموما راعي الأسماء التي صارت وجالت في القرن الماضي، يعود أبو محمد، نتمنى له إن شاء الله الصحة والعافية والتوفيق ومزيدا من العطاءات. عموما هذه تنحدر من سلالة صوغة، أيضا أمها في رصيدها سيارات، وتنحدر من الأب من سلالة الفايز المملوك لإنتاج أم الزبار، اللي برز إنتاجه في هذا الموسم، برز في سن الكبار في أشواط الرموز، احتكرت وانتزعت وما خلن سيارة ولا جائزة إلا وانتزعتها عيال وبنات الفايز. نتمنى لها مزيدا من التوفيق. عموما هذه على المركز الرابع صوغة بن حباب. المركز الخامس تتقدم فيه صدمة المبارك بن محمد بن ناصر آل خليفة، أو هنا اللي تتقدم مزنة لخليفة بن علي بن حمد العطية. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، أيها الحفل الكريم للمراكز المتقدمة الأولى. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع، نتمنى التوفيق والناموس. النيسان بترول ستيشن الجائزة العينية، أول أشواط المنتجين لسن الثنايا، ما زالت المقدمة مع نهب حمد بن سالم بن جهويل، بينما الملاحقة من أرصاد طالب بن فرج بن هليل. خطيرة أرصاد اليوم، خطيرة للغاية، يتابعها أبو فرج ومحمد بن طالب بن فرج أيضا في المتابعة. النيسان بترول ستيشن الزعفران الوشاح لمن أرصاد خطيرة، ونهاب أيضا خطيرة.
عموما المركز الثالث عند بن ربيعة تتقدم الشاهينية لعبد العزيز بن جاسم بن ربيعة الكواري، ونتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. المركز الصوغة تتقدم شوط مكتظ بالأسماء العملاقة. يلا يا جابر يا بن هديب، يلا يا جابر يا بن هديب، ركز على انطلاقة الشاهينية، شد حيلك يا جابر يا بن هديب، أحد المضمرين البارزين بن هديب الهاشمي يتابع في هذه اللحظات الشاهينية. في المركز الرابع حصل دخول على الشاهينية من قبل صوغة. المركز الخامس أول نداء للشاهينية لجابر بن محمد بن حمد بن جرحب، المتابعة مع جابر بن علي بن جرحب على ما يبدو في التضمير والتسيير. العودة إلى الأربع المراكز المنفردة عن بقية هذا الشوط، عن بقية المشاركين فيه. بدأت السرعة، بدأت الإثارة، بدأت معالم الشوط تبين يا متابعينا الأعزاء، بدأت تبين معالم الشوط، تبين في هذا الشوط الصعب، في هذا الشوط الصعب للمشاركين. نهابة على المركز الأول، أرصاد تحاول على المركز الثاني، صوغة تتقدم، بنت الفايز شقيقة الارتياد، شقيقة الجزيرة، شقيقة الجزر، تتقدم لتنتزع المركز الثاني مع بن حباب. أرصاد على المركز الثالث، وقلت انها خطيرة. أرصاد طالب بن فرج بن هليل، شاهينية بن ربيعة قادمة، بن جرحب أيضا يصل بدوره مع الشاهينية لجابر بن محمد بن حمد بن جرحب، المتابعة مع جابر بن علي بن جرحب لها في هذا الشوط. العودة إلى صوغة، استلمت زمام الأمور، بانت المنصة يا بن حباب، بانت المنصة يا بن هليل يا بن ربيعة، المنصة بانت واتضحت، وبدأ الشوط في السرعة، بدأ الشوط في السرعة. انطلقت الشاهينية صاحبة النيسان بترول ستيشن والعصا في الابطان في السباق في المهرجان الماضي، بينما صوغة راعية الشوط الأول الرئيسي الناموس لمن أيضا أرصاد رصيدها مليء بالإنجازات، وتصل في هذه اللحظات شاهينية بن جرحب. الشوط الأول شوط المنتجين، ولع هذا الشوط. أيضا وصلت في هذه اللحظات العنود لمحمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري مع المركز الخامس، ولكن صوغة بن حباب الشاهينية بن ربيعة وشاهينية بن جرحب، وتصل هنا عنود الدوسري مع المركز الرابع، ولكن صوغة بن حباب طارت صوغة، انطلقت صوغة. العنود خطيرة، العنود وصوغة الدوسري وبن حباب، معركة الشوط الأول للإنتاج والمنتجين. الحزام الأخضر 600 متر، يا صوغة يا صوغة يا صوغة، ولكن العنود خطفت النيسان بترول الستيشن على ما يبدو. عادت العنود مرة أخرى، عادت صوغة. الله يا سلام، صوغة والعنود الشوط الأول الرئيسي. بنت الفايز عادت مرة أخرى لحقوقها المنهوبة. بنت الفايز مع بن حباب صوغة بن حباب، ولكن العنود محمد بن ظافر بن راشد الدوسري وناصر بن محمد بن حباب. اللحظات الحاسمة، النيسان بترول الستيشن. الله يا سلام، العنود تنتزع النيسان بترول الستيشن. واسعد الله صباحك يا راعي العنود، اسعد الله صباحك على هذا الفوز المستحق. محمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري، وسلام يا العنود، سلام تهانينا والناموس لمحمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري على انتزاع النيسان بترول الستيشن وانتزاع اقوى اشواط الانتاج في صباح هذا اليوم. المركز الثاني صوغة اللي ما قصرت لمحمد بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري. المركز الثالث الشاهينية لعبد العزيز بن جاسم بن ربيعة الكواري. المركز الرابع الشاهينية لجابر بن محمد بن حمد بن جرحب. المركز الخامس وصلت نجلة لفايز بن مشعل بن حسن آزيد الشريف. تهانينا والناموس لمالك العنود من انتزعت ناموس هذا الشوط الأول الرئيسي للإنتاج، وتهانينا لمالك العنود محمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري. وسلام يا العنود، سلام، واسعد الله صباحك يا أبو ظافر على فوز العنود وانتزاعها للمركز الأول في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس. هذا هو ملخص الشوط مشاهدينا الأعزاء، والحفل الكريم
شوطنا الأول الرئيسي. إذن العنود تصل إلى خط النهاية قاطعة مسافة الشوط في 12 دقيقة 32 ثانية 87 جزء من الثانية. التهاني والناموس لمالك العنود على انتزاع الشوط الأول والجائزة العينية القيمة النيسان بترول ستيشن. تهانينا لمحمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري. بينما المركز الثاني وسط صوغة ما قصرت، قدمت عرض وأداء تشكر عليه، قطعت المسافة في 12 دقيقة 33 ثانية 91 جزء من الثانية. تهانينا لمالك صوغة محمد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري، والتهاني لناصر بن محمد بن حباب وأنجاله الكرام. المركز الثالث وصلت الشاهينية، قطعت المسافة في 12 36 ثانية 54 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري. التهاني موصولة لجابر بن هديب الهاشمي من قادها في هذا الشوط. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تتواصل أشواطنا الصباحية الجميلة، الأشواط المثيرة، والتواصل مع أشواط الإنتاج. وأحيل الكلمة والميكروفون لزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أشكر زميلي محمد بن بريك المري. أتواصل بتواصل الأشواط الصباحية في هذا اليوم السبت 25 من يناير 2020. هذا اليوم الذي تنطلق فيه الثنايا ومسافة 8 كيلومترات ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تتواصل هذه الانطلاقات الصباحية في هذا اليوم وفي الأسبوع الأخير ضمن هذا المهرجان الغالي، حيث ننطلق في هذه الأثناء مع شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالقعدان من 8 كيلومترات. طبعا أشواط الإنتاج الأربعة في هذا اليوم. هذا هو شوطنا الأول الرئيسي. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك أب. انطلق مع المركز الأول الشعار، شعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الأول، وهذا مكلف على المركز الأول، مكلف في مقدمة الشوط، يقود الأسماء بشعار بوثلاب على المركز الأول. المركز الثاني حوران على المركز الثاني، فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل آل نابت على المركز الثاني. يليهم مباشرة شعار البطين سالم بن عبد الله بن علي الفهيد المري مع غزيلان على المركز الثالث. المركز الرابع شاهين جابر بن سعيد بن راشد بوضحى المري على المركز الرابع. المركز الخامس يتقدم وينطلق سمران علي بن حمد بن عريج المري على المركز الخامس. هذه النتيجة الأولى متابعينا مشاهدينا الكرام. أول إعلان، أول نداء لهذه المجموعة التي تتكون من 5 شعارات مصرح لنا بإعلانها، وانطلاقة موفقة إن شاء الله لهذه الأصايل وهذه السبق اللي تندفع اليوم. عودة إلى المركز الأول، إلى شعار بوثلاب على المركز الأول، مكلف على صدارة ومقدمة الشوط. القيادة والمتابعة عند مبارك بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري اللي يتابع هذه الانطلاقة ويتابع هذا الشعار. وهنا ثلاب أيضا بن راشد بن جليميد يتابع
يتابع انطلاقة مكلف، هذا الشعار الخطير اللي يقدم دائما لمسات مميزة، يقدم أسماء جميلة وأسماء لها حروف من ذهب. هذا هو شعار بوثلاب عند مكلف. المركز الثاني غير معنا حوران إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول. فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت على المركز الأول، غير في الكادر الفوقاني. تشوفونه وتتابعونه على الهواء مباشرة يا أخواني عبر شاشة قناة الريان وقنوات الدوري والكاس اللي تنقل هذا الحدث المهم. يا سلام على الكاس فور، تتابعون أيضا هذه الأحداث المهمة هنا في منطقة الشحانية بدوحة الخير. نتابع أيضا تغيير حصل هذا الشوط يا أخواني. على فكرة هذا الشوط مهم جدا بالنسبة للمنتجين، شوط رئيسي، شوط أول، وشوط خاص بالإنتاج. وأيضا هذه الأسماء تنطلق بشعارات ملاكة باحثة عن ماذا؟ باحثة عن الإنجاز، باحثة عن السيارة وعن فوز بالشوط الأول وعن الناموس وعن الزعفران. والله طعمه غير الشوط الأول طعمه غير. على كل حال تمنياتي للجميع إن شاء الله بالتوفيق لكل هذه الشعارات. المركز الثاني أعلنا الشعار بمسلم على المركز الأول. المركز الثاني ينطلق شاهين وأسيد جابر بن سعيد بن راشد بوضحة المري. المركز الثالث ينطلق شعار بن عريج مع المركز الثالث، وعند سمران للسيد علي بن حمد بن عريج المري على المركز الثالث. المركز الرابع وجود مكلف لمحمد بن راشد ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الرابع. المركز الخامس هذا الرامي أول إعلان للرامي للسيد هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري بن قطامي على المركز الخامس. هذا النداء متابعينا مشاهدينا الكرام، نداء الثاني لخمسة أسماء أخرى تنطلق وتندفع في مسار الناموس. نتابع إن شاء الله هذه الانطلاقات ونترقب الانطلاقات في الفترة المسائية عند تمام الساعة 1 بعد ظهر هذا اليوم. الأشواط الرئيسية أشواط الرموز، 6 رموز إن شاء الله في الفترة المسائية، ومتعة وإثارة في الشحانية غير. هذا الموسم غير موسم 2020 أو 2019-2020 غير في الشحانية. والله غير. أعداد هائلة من أبناء الخليج يتوافدون هنا بمنطقة الشحانية بحثا عن ماذا؟ بحثا عن الترتيب، عن التنظيم، عن الجوائز العينية القيمة، وأيضا الرموز والسيارات والخيرات هنا في الشحانية جوائز كبيرة رصدت في هذا العالم الساحر، عالم السباقات الهجن العربية الأصيلة. نتمنى إن شاء الله لكل الحاضرين التوفيق والناموس إن شاء الله، نتمنى التوفيق للجميع. شكرنا وتقديرنا لسعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن اللي يقوم ويتابع أيضا هذه الأحداث هنا في الشحانية. وأيضا شكرنا لنائبه سعادة عبد الله الكواري، أيضا له البصمة في هذا الميدان، ميدان الشحانية. وشكرنا وتقديرنا لشعلة النشاط في ميدان الشحانية أخي الأستاذ مبارك بن محمد البادي، أيضا المتابع الدائم في كل دقيقة لهذا الحدث المهم والأحداث الرياضية هنا في ميدان الشحانية. المركز الخامس يا أخواني، ننتقل في هذا المسار إلى المركز الخامس. عندنا تغيير بسيط على المركز الخامس ينطلق هجام للسيد عبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيدة المري على المركز الخامس. هذا نداؤنا. نعود متقدمين إلى المركز الرابع، في طريقنا إلى المركز الرابع، وعندنا المركز الرابع شاهين رقم 6 شاهين جابر بن سعيد بن راشد بوضحة المري، والمركز الثالث الرقم 5. نتقدم إلى حوران فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل آل نابت
على المركز الثالث، نقلة أخرى إلى المركز الثاني، في طريقي إلى المركز الثاني عودا تدريجيا. وشعار بوثلاب خطير، والله خطير بوثلاب اليوم. الله يوفق الجميع إن شاء الله. التركيز مطلوب مبارك، التركيز مطلوب في هذا المسار. نتابع أسماء قوية يا مبارك حاضرة في هذا الشوط. شوف المركز السابع، وأيضا متابعة من الوالد راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري اللي يتابع شعاره في هذا الصباح. يطمح بوثلاب اليوم بخطف ناموس صباحي، والله ناموس ولا أروع بوثلاب. المركز الثاني كما أسلفت هنا مكلف لمحمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، عودة إلى صدارة ومقدمة الشوط. أختم ندائي عند صاحب المركز الأول. صاحب المركز الأول من سمران بالشعار بن عريج، سمران بالشعار بن عريج اللي يحتل المركز الأول وصدارة ومقدمة الشوط. هذه النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام. إن سألتوا عن الموقع، تجاوزنا لوحة 3 كيلومترات ونقترب من 2. هذه لوحة 2 أمامنا إلى خط النهاية، يعني راحت 6 كيلومترات ولا زالت هذه السبق وهذه الأصايل تتراقص فوق رمال الشحانية، تتراقص هنا في ميدان الشحانية وفوق رمالها. يا سلام يا سلام، السيارة بانت، المنصة بانت 2 كيلومترات عن خط النهاية. غير بوثلاب على المركز الأول. لا زالت الأمور في هذه اللحظات تسير من صالح مكلف حتى هذه اللحظة بدون أي أوامر. مبارك يتابع هذا الانطلاق الموفق إن شاء الله لهذا الشعار. المركز الثاني والله سمران خطير، يتدخل من العمق شاهين. بدأت الأسماء بالاقتراب يا أخواني، بدأنا بالاقتراب. شوفوا المركز الرابع اللي أعلناه بالمركز الخامس قبل لحظات. هجم عبد العزيز بن سعود بن سالم الفهيد المري، والمركز الخامس اللي غير بدوره إلى المركز الرابع وفي طريقه إلى المركز الثالث. هذا شعار البخيت، سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت على المركز الخامس إلى المركز الرابع. وعندنا اسم جديد، زرعان. أول نداء وإعلان لزرعان للسيد سعد بن محمد بن سعد النابت المري، ولكن الأمور بدأت بالاختلاط بعضها مع البعض. ولكن بوثلاب من الجانب الآخر يحتل المرتبة الأولى، يحتل الصدارة. لا زلنا في الطريق، أمامنا كيلومتر يا محمد يا بن راشد يا بن ثلاب. الأمور مع المكلف حتى هذه اللحظة. يا سلام زرعان أعلنا بالمركز الخامس، تقدم إلى المركز الأول في صدارة ومقدمة الشوط. يبحث عن المركز الأول، عن الصدارة، عن الناموس. بوثلاب خطير، بن قطامي خطير أيضا صاحب المركز الرابع. هجم السيارة لمن يا سلام الله. الرامي يا اخواني، رمى الرامي على الهواء مباشرة السيارة والناموس في هذا الشوط الرئيسي. رمى الرامي هادي بن سالم بن محمد آل فهيد المري. قلت لكم بن قطامي خطير. بوثلاب اللحظات الأخيرة، بوثلاب على المركز الثاني مع مكلف الرامي. جود مورنينج لبن قطامي. حسمها الرامي، فاز بالسيارة، فاز بالشوط الرئيسي الأول الخاص بالقعدان. انتصر الرامي، يا سلام. تهانينا والناموس لهادي بن سالم بن محمد آل فهيد المري. والمركز الثاني مكلف محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. المركز الثالث حوران فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل آل نابت. المركز الرابع
المركز الرابع هجام عبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيدة المري. المركز الخامس وصل بالمركز الخامس متابعينا مشاهدينا الكرام زرعان سعد بن محمد بن سعد آل نابت المري. متابعينا مشاهدينا الكرام الثنايا السبق المعروفات اللي تنطلق اليوم في هذا اليوم المميز ضمن هذا المهرجان الكبير. ينتصر الرامي بشعار السيد هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري، شعار بانقضامي طبعا المعروف. حقق الناموس في هذا الشوط، انتصر وفاز وحقق ناموس الشوط الأول الخاص بالإنتاج القعدان تويوتا لاند كروزر بيك أب. فإذا هذا الشعار بناموس هذا الشوط تهانينا والناموس 12 دقيقة 44 ثانية 62 جزء من الثانية. هذا هو صاحب المركز الأول الرامي السيد هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري. تهانينا والناموس لبنقضامي على انتصاره وتحقيقه لناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس حصوله على السيارة. المركز الثاني هذا اللي ما قصر، حقيقة مكلف، كلف لم يوفق بالسيارة ولكن وفق بالمركز الثاني وصيفا للسيارة في هذا الشوط الرئيسي. 12 دقيقة 46 ثانية 99 جزء من الثانية. تهنئة خاصة للوالد راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري وأنجاله الكرام على فوز مكلف بالمركز الثاني. المركز الثالث 12 دقيقة 48 ثانية 69 جزء من الثانية. رقم 5 حوران فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت. تهنئة خاصة لمالك الرامي الذي حقق وانتصر وفاز بالشوط الرئيسي الأول الخاص بالقعدان الإنتاج الثنايا. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجر العربية الأصيلة. على بركة الله ينطلق شوطنا الثالث للثنايا الابكار الانتاج، ومن مسافة 8 كيلومترات انطلقت هذه الاسماء واندفعت هذه الشعارات لتزين ارضية هذا الميدان. تقدم مباشرة مع المركز الاول البداية والصدارة من تحت المركز الاول، قائدة لهذه المسيرة، قائدة لهذه الاسماء الكبيرة. المركز الاول هنا معزة مبارك بن محمد بن زايد الخيارين، ولكن نرى التغيير من قبل طواري سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. يقدم لنا طواري في هذه اللحظات من غيرت بدورها إلى المركز الأول. المركز الثاني معزة بشعار الخيارين مبارك بن محمد بن زايد الخيارين. المركز الثالث هنا الدانا راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يتقدم في هذه اللحظات مع الدانا على ثالث الاسماء. المركز الرابع منصورة عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري يقدم لنا منصورة على رابع الاسماء. المركز الخامس مناوي مع المركز الخامس ناصر بن سعيد بن علي الشيبة المري يتقدم في هذه اللحظات مع مناوي على خامس الاسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع طواري على أول الأسماء. سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري يتقدم في هذه اللحظات مع
الطواري على أول الأسماء المركز الثاني. هنا تتقدم في ثاني الأسماء منصورة مع المركز الثاني. عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني، مقدما لنا منصورة على ثاني المراكز. المركز الثالث الدانة على المركز الثالث. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يتقدم في هذه اللحظات. هنا هذا الشعار المميز على ثالث الأسماء. المركز الرابع هنا في رابع المركز الرابع تتقدم مناوي. ناصر بن سعيد بن علي الشيبة يتقدم مع المركز الرابع، مقدما لنا مناوي على رابع الأسماء. المركز الخامس هنا الغزيل تتقدم على خامس الأسماء بشعار جبر بن فيصل بن جبر الرمزاني النعيمي، يتقدم مع الغزيل على خامس الأسماء. هنا في شوط الإنتاج، هنا في شوط الثنايا، شوطنا الثالث، شوط الإبداع والإمتاع. هنا هذه الشعارات المميزة، ها هم المنتجين يشاركون هنا في هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه في هذه الانطلاقات المميزة. ولكن متابعينا مشاهدينا الكرام، أعود مع المركز الأول. طواري لا زالت مع المركز الأول، لا زالت متحكمة ومتقبضة على عرش الصدارة. سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري يقدم لنا في هذه اللحظات طواري، ولكن بن حفيظ يتقدم مع المركز الثاني، يقدم لنا منصورة على ثاني الأسماء. منصورة يا بن حفيظ، منصورة على ثاني التحديات. عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري يتقدم على ثاني الأسماء. المركز الثالث هنا الدانة تتقدم مع المركز الثالث. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يصل هنا على ثالث الأسماء. المركز الرابع مناوي على رابع الأسماء، مناوي على رابع التحديات. ناصر بن سعيد بن علي الشيبة يتقدم في هذه اللحظات مع مناوي على رابع الأسماء. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. هنا تتقدم شوق مع المركز الخامس. زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي يتقدم مع شوق على خامس الأسماء. تنطلق شوق مع المركز الخامس. ها هي المراكز الخمسة، وها هي الشعارات الخمسة المشاركة والمنطلقة على المراكز الخمس المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع التغيير، أعود مع منصورة. غيرت منصورة وانطلقت مع المركز الأول. عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري يقدم لنا منصورة على أول الأسماء، على أول التحديات. غيرت إلى المركز الأول، إلى المركز المطلوب، إلى المركز المرغوب. هنا منصورة مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم طواري على ثاني الأسماء. سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري يقدم لنا طواري في هذه اللحظات في مركز الوصافة. المركز الثالث هنا شعار النعيمي، هنا شعار الدانة. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يقدم لنا الدانة في هذه اللحظات. انتصفنا المسافة، باقي 4 كيلومترات عن خط النهاية. وشوق مع المركز الرابع، شوق هنا بشعار زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي يقدم لنا شوق في هذه اللحظات مع المركز الرابع. المركز الخامس مناوي مع المركز الخامس. ناصر بن سعيد بن علي الشيبة يتقدم في هذه اللحظات.
يتقدم شعار مناوي ناصر بن سعيد بن علي الشيبة المري. وأيضا تصل في هذه اللحظات تصل فخامة هنا بشعار جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري. يتقدم هنا مع فخامة، ولكن متابعين الكرام أعود مع المركز الأول، أعود مع شعار بن حفيظ يا منصورة تتقدم في هذه اللحظات مع المركز الأول بشعار بن حفيظ. عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع منصورة. نتمنى النصر لجميع المشاركين، ولكن النصر لاسم واحد ولشعار واحد. الله شوق غيرت مع المركز الأول بشعار زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. يقدم لنا شوق ينطلق مع المركز الأول، يغير ويفرق الصفوف إلى المركز الأول. هدانا مع المركز الثاني هنا بشعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يتقدم في هذه اللحظات، يتواصل مع الدانا، اسم خطير في هذا الشوط. تتقدم مع المركز الثاني منصورة مع المركز الثالث بشعار عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. يقدم لنا منصورة في هذه اللحظات مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم طواري سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. يقدم لنا طواري في هذه اللحظات مع المركز الرابع. المركز الخامس فخامة مع المركز الخامس جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري. يتقدم هنا مع فخامة على خامس الأسماء، وأيضا مناوي ناصر بن سعيد بن علي الشيبة المري. يتقدم مع المركز الخامس في هذه اللحظات. ولكن متابعين الكرام هنا لا زال المريخي متواصل مع شوق على المركز الأول مع البداية والصدارة. زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع البداية. ولكن الدانا مع المركز الثاني. الدانا على ثاني الأسماء راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني. المركز الثالث هنا منصورة مع المركز الثالث بشعار بن حفيظ عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. يقدم لنا منصورة مع المركز الثالث. المركز الرابع طواري على رابع الأسماء سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. وأيضا تصل الأسماء، تصل الشعارات، وصلت في هذه اللحظات، وصلت بهذا الانطلاق الكبير وهذا الاندفاع المميز على المركز الخامس. هنا فخامة جابر بن طحنون بن جابر المري. ولكن أبناء الشهيد، أبناء دولة الكويت قادمين مع الطيارة حمد بن سعود بن ناصر العجمي. يقدم لنا الطيارة القادمة من ميدان الشهيد. نتمنى لجميع المشاركين التوفيق والناموس، ولكن شوق مع المركز الأول. هنا المريخي يبي يذهب بالناموس، يبي يذهب بسلام إلى أهالي روضة راشد. من يتقدم هنا مع شوق زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. ولكن الدانا وطواري النعيمي وبن جهويل الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. هنا شوق مع المركز الأول زايد بن محمد بن خميس المريخي. وأيضا طواري مع المركز الثاني سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. الدانا مع المركز الثالث هنا شعار المريخي راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع فخامة وأيضا منصورة مع المركز الخامس. ولكن أقلعت شوق تتقدم هنا في هذه اللحظات مع المركز الأول. هنا بشعار المريخي ينطلق مع شوق زايد بن
محمد بن خميس بن عويض المريخي. هنا في شوط الإنتاج، شوط الإبداع والإمتاع، تنطلق بهذا الشكل الفريد وبهذا العرض المميز. هنا المريخي ينتزع هذا الشوط بكل أريحية تامة. سلام يا المريخي سلام. هنا شوق مع الناموس، شوق مع الانتصارات، شوق. زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي ينتزع هنا شوط الإنتاج، شوطنا الثالث للثنايا الإنتاج مع شوق ومع شعار المريخي تهانينا والناموس لمالك شوق. زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي المركز الثاني. هنا فخامة جابر بن طحنون بن جابر المري المركز الثالث. المركز الثالث الدانا راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي المركز الرابع. المركز الرابع الطيارة حمد بن سعود بن ناصر العجمي المركز الخامس. منصورة عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام شاهدنا شوق وشاهدنا شعار المريخي من ينتزع هنا شوطنا الثالث للثنايا الانتاج مع شوق زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي. التوقيت الزمني 12 دقيقة 49 ثانية بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا المريخي على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني، المركز الثاني فخامة جابر بن طحنون بن جابر المري من قدم لنا فخامة على ثاني الأسماء 12 دقيقة 53 ثانية 73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث، المركز الثالث الدانة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي 12 دقيقة 54 ثانية 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحية ومنافسات سن الثنايا ضمن هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد، في انطلاقة أسبوعنا الثاني الخاص بسن الكبار. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق رابع الأشواط، شوط خاص بالإنتاج القعدان الثنايا. نبدأ مع هذه الأسماء، نتابع هذه الشعارات المتواجدة والمنطلقة في هذا الشوط. أبدأ هناك مع سراب مع أول المراكز لسلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد آل خليفة من يتقدم في أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول من مغادر حمد بن هزاع بن علي بن حبونة العذب القادم والمتواجد مع ثاني المراكز. وثالث الأسماء هنا القادم مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت يتقدم في هذه اللحظات مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء وصل بديع صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت متواجد مع رابع المراكز. وخامس الأسماء أتابع مستحيل عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري يتقدم مع خامس المراكز. هذه الأسماء، هذه التحديات الأولى لمراكزنا الخمس الأولى المتقدمة في هذا الشوط، ولكن العودة هناك من يحمل الرقم 1 ويبدأ هناك في البداية والصدارة سراب سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد آل خليفة يتقدم على أول المراكز، يتواجد بالبداية يقود هذه الأسماء. هناك سراب، بينما أتابع ثاني المراكز مغادر حمد بن هزاع بن حبونة متواجد مع ثاني الأسماء، بينما القادم والمتواجد مهوس هنا قادم
عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل يتقدم مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء وصول من بديع صالح بن سالم بن بسلة بجار الله النابت هنا متواجد مع رابع المراكز، بينما خامس الأسماء وتابع التحديات هناك والأسماء القادمة في هذه اللحظات. الله الله الله، شعار بالعرج المتواجد هنا مع مستحيل عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري متواجد مع خامس المراكز في هذا النداء الثاني في هذه التحديات الصباحية لسن الثرايا، والمسافة هي 8 كيلومترات في أشواط الإنتاج والمنتجين. مشاهدين الكرام، نتابع هذا التواجد وهذا الحضور المميز. الله الله الله، سراب هناك على البداية، سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة يتواجد في البداية والصدارة، ينطلق أيضا ويقود هذه الأسماء. سراب على البداية، بينما أتابع مهوسنا قادم مهوس قادم مع ثاني المراكز عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت القادم والمتواجد مع ثاني المراكز، بينما أتابع القدوم في هذا الانطلاق وصول من مغادر حمد بن هزاع بن علي بن حبونه العذبة متواجد في هذه اللحظات مع ثالث المراكز. يتابع هذا الأداء والانطلاق الممتاز مع أيضا هذا التواجد، بينما رابع الأسماء وتابع القادم بديع صالح بن سالم بن بسلة بجار الله النابت مع رابع المراكز وخامس الأسماء في هذه اللحظات. وتابع الأسماء قادمة، الشعارات متواجدة هنا مشاهدين الكرام. مستحيل عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري مع خامس المراكز. الله، الأسماء، التحديات الأولى في هذا الشوط مع أشواط الإنتاج والمنتجين، ولكن الله يا البداية، الله يا التحدي هناك. نتابع التغيير، بن حبونه يغير شعاره، يغير على الصدارة، ينطلق بالبداية مع مغادر ينطلق ويتقدم في هذه اللحظات. حمد بن هزاع بن علي بن حبونه العذبة متواجد على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني المراكز هنا تواجد من مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت قادم مع ثاني المراكز، بينما أتابع هناك سراب مع ثالث الأسماء سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة متواجد أيضا في هذا الأداء والانطلاق. ولكن شوف القادم، وصول من بديع صالح بن سالم بن بسلم بجار الله النابت القادم مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وتابع وصول من مستحيل عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري، بدأ بالاقتراب، وهناك بواج حمد بن صالح بن جابر الشرقي بدأ بالاقتراب، ينضم في هذه اللحظات هنا مع هذه الأسماء المتقدمة. الله يا ابن الشرقي قادم مع هذا الأداء الممتاز. ركز وتابع أيضا هذا التقدم، ولكن الله يا البداية، الله بن حبونه هناك على القيادة والانطلاق الأول، مغادر مع الصدارة. حمد بن هزاع بن علي بن حبونه العذبة متواجد مع البداية، بينما أتابع شعار بالعرج قادم يغير مع مستحيل عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري، ولكن الله الشرقي بواج قادم في هذه اللحظات. حمد بن صالح بن جابر الشرقي يشكل الخطر في هذه اللحظات، ولكن بالعرج هناك غير مع البداية، غير مع الصدارة. بن حبونه هنا مع مغادر مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصول من بديع صالح بن سالم بن بسلة بجار الله النابت، وخامسا هناك أتابع مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت مع خامس المراكز مشاهدينا الكرام. ولكن أعود مع البداية،
هنا مع شعار بالعرج. من غير مع مستحيل على مقدمة الشوط عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي مع البداية والصدارة، بينما يتابع بواج قادم. حمد بن صالح بن جابر الشرقي يتقدم مع ثاني المراكز، ومغادر هنا مع ثالث المراكز في هذه اللحظات. حمد بن هزاع بن علي بن حبونه العذبة، وهنا القادم بديع صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت مع رابع المراكز. الله رباعية الصدارة، رباعية الانطلاق مشاهدينا الكرام، مستحيل ومغادر وبواج وبديع. الله على هذه الأسماء في شوط الإنتاج والمنتجين، ولكن هناك البداية، هناك التحدي ثلاثي بقيادة بالعرج على مقدمة الشوط. وهنا يتابع بن حبونه مع مغادر، والشرقي يقدم بواج هنا مع ثالث المراكز، وبديع أيضا شعار صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت يتقدم في هذه اللحظات. يتابع الموقف من خلال أيضا هذا الموقع. وخامس الأسماء هناك مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت، ولكن الله بدأت التحركات، بدأت الأسماء، بدأ الاقتراب، ولكن نعود هناك مع مستحيل بالعرج. من يبدأ بالبداية، من ينطلق على الصدارة؟ عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي على مقدمة الشوط، مستحيل مع الصدارة، ولكن بديع قادم مع ثاني المراكز. صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله في المحاولات في هذه اللحظات لانتزاع البداية، لانتزاع الصدارة. بديع قادم ومستحيل هناك على الصدارة، ولكن بالشرقي خطير يقدم بواج هنا. حمد بن صالح بن جابر الشرقي يتقدم مع ثالث المراكز. بدأنا بالاقتراب. الله يا بن حبونه، حرك وروح هنا مع مغادر القادم مع رابع المراكز. الله بدأت الأسماء بالاقتراب، ولكن يتابع هناك خامس المراكز مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت، ولكن العودة إلى الصدارة. الله بالعرج مع مستحيل على مقدمة الشوط، ولكن بديع خطير القادم مع ثاني المراكز. مستحيل وبديع ومستحيل في انطلاق ثنائي نحو الناموس، نحو الانتصار. مستحيل هنا مع شعار بالعرج. من يبدأ أيضا وينطلق في هذه اللحظات مع الكيلومتر الأخير، ولكن الله بديع قادم مستحيل على الصدارة. ثنائية تحدي أخير، ولكن بديع صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت يغير مع الصدارة، يبدأ بالانطلاق هنا في هذه اللحظات، ولكن مستحيل عاد بالعرج هناك من الجانب الآخر. مستحيل يغير على الصدارة. الله مستحيل وبديع في انطلاق ثنائي في تحدي أخير نحو الناموس في هذه الأشواط، أشواط الإنتاج. الله بديع مستحيل بالعرج، وهنا يتابع بديع بإشعار صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت. الله بديع ينطلق مشاهدينا الكرام بناموس هذا الشوط. بديع على الصدارة، بديع على البداية. صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت هنا يغادر بهذا الناموس، ناموس مميز، ناموس الإنتاج هنا مع بديع صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت. وهناك مستحيل مع ثاني المراكز، ولكن شوف القادم متابع الوصول من مهوس عبد الله بن طالب الصالح بن عقيل النابت. الله مع اللحظات الأخيرة، ولكن خلاص بديع مع الانتصار، بديع مع الناموس. تهانينا والناموس لصالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز والسلام مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت. ثالث المراكز سراب سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة. رابع المراكز
كان الوصول من مستحيل لعبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. وخامسا وصل مشاهدينا الكرام للمتحد محمد بن طحنون بجابر آل جبران المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول بديع، وتوقيت الزمني 13 دقيقة و4 ثواني و9 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لصالح بن سالم بن مسلم بجار الله النابت، بينما وصل في ثاني المراكز مهوس ب 13 دقيقة 4 ثواني 98 جزء من الثانية. الثانية لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت، بينما وصل في ثالث المراكز. وصل مشاهدينا الكرام في رابع المراكز. نتابع هنا لحظات الوصول من مستحيل. وصل مستحيل في هذه اللحظات مع ثالث المراكز ب 13 دقيقة 9 ثواني 13 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعين الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب مشاهدينا مستمعين الأفاضل بانطلاقة تحديات الأشواط الأصالة والتراث. اندفاعات الشوط الخامس لفئة الثنايا الابكار تنطلق هنا في هذه اللحظات مع هذه الأسماء والشعارات المميزة. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول أو 8 كيلومترات. هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الباحثة عن الناموس والباحثة عن الانتصار. انتهينا من 4 أشواط لفئة الإنتاج، والآن نبدأ بأول أشواط العامة بانطلاقة تحديات هذا الشوط. يعني يعتبر هذا الشوط الأول للثنايا الابكار في هذا الصباح المميز مع هذه الشعارات المميزة ضمن المشتريات والإنتاج، أيضا المشاركة في هذا التحدي الكبير. نتابع الأسماء ضمن فعاليات هذا المهرجان الكبير، مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. نتابع التحدي ونتابع المنافسة مع الشعارات الجميلة. نبدأ بعد المراكز مباشرة. أول المراكز تتواجد شقرة ومحمد بن سالم بن محمد الجديلي في المتابعة والتضمير. يتابع شقرة على البداية، بينما المركز الثاني وصلت هوازن لسعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. يتواجد هنا في هذه المشاركة مع هوازن على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. يتواجد هنا المغامر في المتابعة وتضمير السعيد بن بطي الزعبي. يتابع نفل التي تحتل المركز الثالث. المركز الرابع أتابع زعزعة القادمة في هذه المشاركة بقيادة حمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري. يتابع هذا التحدي مع هذا المسار المميز مع هذه الأسماء الجميلة والشعارات المنطلقة الباحثة عن الناموس في هذا الصباح المميز. نتابع المركز الخامس القادمة هنا سفطان لحمد بن محمد بن سالم بن جهويل. يشارك بخبرة السنين. يتواجد يقدم لنا سفطان على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تشارك وتنطلق في موقع التحدي والمنافسة بأول نداء أتممته على مسامعكم بالوفاء والتمام. نتابع الشعارات، نتابع الأسماء والنوعيات الفريدة في هذا العالم الساحر. تتنافس هنا في هذا المهرجان والكرنفال المميز على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع المنافسة ونسير مع هذه الأسماء الكبيرة الباحثة عن نقطة ثمينة في هذا المهرجان المميز. وأيضا هنالك سيارة تنتظر عند خط النهاية. من هو سعيد الحظ الذي سوف يقتني سيارة هذا الشوط؟ نيسان باترول ستيشن اكس اي بالانتظار. ينتظر هذه الأسماء، ينتظر هذه الشعارات المشاركة المتواجدة الباحثة عن الناموس، الباحثة عن هذا الانتصار المميز. ولكن نتابع البداية
البداية ومجريات الشوط. أول المراكز، أول الأسماء، هناك شقرة ما زالت مع البداية. محمد بن سالم بن محمد بن علي الجديلي في المتابعة، يتابع شقرة التي تنطلق في القيادة والريادة، ما زالت صامدة في مقدمة هذا الشوط. نتابع المركز الثاني، هنا عوايد لراشد بن ثلاب بن جلميد الهاجري بوثلاب، أحد الأسماء القوية واللامعة والمميزة في هذا العالم. الساحر يشارك في هذا التحدي، يقدم لنا عوايد التي تحتل المركز الثاني. المركز الثالث أتابع شعار بن حفيظ القادم والحاضر في هذه المنافسة، يتواجد على المرتبة الثالثة. يتقدم محمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري بتواجد زعزعة التي تريد أن تزعزع الأمور في هذا المسار المميز. تسللت زعزعة إلى المركز الثاني. المركز الرابع نتابع نفل بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية والمغامر، الاسم المميز، الاسم الذي دائما يتواجد في الأشواط الأولى والأشواط الرئيسية. يتقدم المغامر سعيد بن بطي الزعبي، يقدم لنا نفل التي تسللت بدورها إلى المركز الثالث. هذا الاسم المميز الذي دائما يتواجد في هذه المنافسات المشرفة، يتواجد في هذه المحافل الرئيسية. المغامر قدم لنا الكثير من الأسماء، قدم لنا الكثير من هذه النوعيات الفريدة والأصيلة في هذا العالم الساحر. نتابع المركز الرابع بوثلاب مع عوايد، بينما المركز الخامس اسم جديد يتدخل في دائرة النداء والإذاعة، يتدخل في دائرة الصراع والنزاع بالشه لطناب بن مصبح الراعي فرحان، يتواجد مشاركا بأول نداء على المركز الخامس. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي جاءت في نداءنا الثاني للمراكز الخمس المراكز الأولى. انتصفت المسافة 4 كيلومترات، راحت متبقية نفسها 4 كيلومترات على النيسان البترول ستيشن الذي ينتظر عنده خط النهاية. ينتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات اللامعة الباحثة عن هذا النصر وهذا الناموس في هذا الموروث الشعبي الكبير، في هذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد. نتابع المنافسة مع شعارات العمالقة والكبار في هذا المسار المميز، ولكن شقرة ما زالت في القيادة والريادة، ما زالت تنطلق في مقدمة هذا الشوط، طامعة في السيارة وفي الناموس وفي المركز الأول بمتابعة محمد بن سالم بن محمد بن علي الجديري الذي يتابع ويراقب المنافسة مع شقرة على البداية. ولكن بن حفيظ خطير هذا الشعار المميز يتقدم هنا في هذا التحدي الكبير والمميز بانطلاقة زعزعة على المركز الثاني. تتقدم بشعار حمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري، يتابع هذا التحدي عن قرب مع البداية. ولكن نتابع نفل بالشعار الجريان، بالشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتواجد هنا في هذا التحدي، يترقب هذه المنافسة، يترقب اللحظات الأخيرة لكي ينقضوا على المراكز الأولى بمتابعة وبتحديات المغامر سعيد بن بطي الزعبي. يتابع وما زال مهدي أعصابه، ما زال المغامر مهدي أعصابه، ما غامر إلى هذه اللحظة. ولكن نتابع المركز الرابع بوثلاب هنا مع عوايد، راشد بن ثلاب بن جلميد الهاجري يشارك في هذا التحدي الكبير مع عوايد صاحبة العوايد، تتقدم مشاركة في هذا المسار المميز على المركز الرابع. المركز الخامس وصلت هوازن، أحد الأسماء المرشحة لاقتناص هذا الشوط، يصل سعود بن ناصر بن كليفيق العتيبي، يتقدم مع هوازن، مع هذه النوعيات الفريدة الذي يملكها سعود بن ناصر بن كليفيق العتيبي، يتقدم مشاركا في هذه المنافسة المميزة مع هوازن على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، مستمعين الأفاضل، للخمس المراكز الأولى، للخمس النجوم المنطلقة في مسار هذا الشوط، المندفعة في دائرة النداء والإذاعة. أرى أسماء والشعارات بدأت تقترب من دائرة الصراع، بدأت تقترب من دائرة النزاع، تريد أن تنطلق هنا في هذا التحدي، تريد أن تخطف ناموس هذا الشوط مع هذا المسار المميز والجميل. نتابع هذه الأسماء، نتابع هذه المنافسة الجميلة. السيارة يا بن حفيظ،
السيارة بالانتظار، وزعزعة بدأت تتسلل مباشرة إلى مقدمة هذا الشوط بقيادة حمد بن ناصر بن سالم. آل حفيظ المري بدأ ينفرد في مقدمة الشوط، يقدم لنا زعزعة الطامعة بانتزاع ناموس هذا الشوط، الطامعة في هذا الانتصار المميز. كيلوين متر يا بن حفيظ هو الذي يفصلنا عن خط النهاية وعن ناموس هذا الشوط، وزعزعة هي الغائدة مع هذه اللقطات الجميلة ضمن المهرجان السنوي للهجرة العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. نتابع الأسماء، عوايد غادمة عوايد بشعر راشد بن ثلاب بن جلاميد الهاجري يتقدم مشاركا في هذا التحدي في هذا المسار المميز. عوايد تتسلل إلى المركز الثاني، عينها على الصدارة، عينها على مقدمة الشوط. المركز الثالث نوايد للسلطان بن سالم بن خجين العذبة بأول نداء وصلت نوايد على المركز الثالث 1500 متر يا مضمرين. المركز الرابع نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. يلا يا المغامر يلا، اشتعلت المنافسة في هذه اللحظات مع هذه الشعارات الحاضرة في هذا التحدي. المركز الخامس هواز لنا سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي على المركز الخامس. هذه نتيجة للخمس النجوم، للخمس الاسماء الكبيرة. ايضا شعار بن حباب حاضر في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. ولكن نتابع بن حفيظ، نعود مع بن حفيظ المسيطر القائد لمجريات هذا الشوط مع زعزعة ناصر بن حمد. هنا ناصر بن حمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري ومع الكيلو متر الاخير والخطير. وزعزعة ما زالت مع البداية، ما زالت في القيادة، ما زالت في الريادة. زعزعة لحمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري ما زالت في مقدمة الشوط. ولكن نفل غادمة بشعار الجريان، بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية. بدأ المغامر بالمغامرة، ولكن هوازن حاضرة ومتواجدة. سعود بن ناصر بن خليفيخ العتيبي على المركز الثالث. معركة طاحنة في هذا التحدي الكبير، في هذا المسار المميز. المركز الرابع ملاذ لمسفر بن محمد بن صالح السندوانة. ولكن نعود مع هذا التسلل. نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية مع الصدارة مباشرة. المغامر يغامر ولكن العتيبي غادم مع هوازن ناصر سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي السندوانة مع ملاذ على المركز الثالث. ولكن هناك نفل واللحظات الأخيرة بشعار الجريان خليفة بن حمد بن خليفة العطية وهوازن سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة. الله نفل هوازن ونفل العطية والعتيبي. ولكن نفل مع اللحظات الأخيرة تحقق ناموس هذا الشوط. تهانينا والمبروك لخليفة بن حمد بن خليفة العطية على فوز نفل وتحقيقا للإنجاز. وتهانينا للمغامر سعيد بن بطي الزعبي الذي قدم هذا العرض المتميز والجميل. المركز الثاني هوازن قدمت أداء متميز حاصلة على المركز الثاني بشعار سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. المركز الثالث ملاذ لمسفر بن محمد بن صالح السندوانة. المركز الرابع زعزعة لحمد بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري. المركز الخامس متعبة لراشد بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا المنافسة، فكانت نفل حاضرة متوجة بأول أشواط الثنايا لهذا الصباح. 12 دقيقة 37 ثانية 79 جزء من الثانية. تهيئ الناموس لخليفة بن حمد بن خليفة العطية وإلى المغامر النجم الساطع في هذه المهرجانات الكبيرة سعيد بن بطي الزعبي. نهنيه على هذا الإنجاز. المركز الثاني هوازن 12 دقيقة 38 ثانية 35 جزء من الثانية. تهيئ الناموس لسعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي على فوز هوازن في المركز الثاني مقدمة هذا العرض المتميز. المركز الثالث ملاذ 12 دقيقة 40 ثانية 57 جزء من الثانية. تهيئ الناموس لمسفر بن محمد بن صالح السندواني المري على فوز ملاذ في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل.
ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. ما زالت فعاليات هذا المهرجان الغالي مستمرة على أرضية ميدان التحدي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه، مع تحديات سن الثنايا وثامن أيام هذا المهرجان. لنبدأ مع مسيرة 8 كيلومترات مع انطلاقة وتحديات شوط الرئيسي للفئة القعدان الثنايا بعد انقضاء أشواط الإنتاج والمنتجين. لنبدأ مع تحديات هذه الشعارات والأسماء المتواجدة والمتقدمة الباحثة عن اختطاف ناموس وسيارة هذا الشوط. لنبدأ مع مسيرة أول المراكز لنتابع معكم من يفتتح النداء بانطلاقته، ومع المركز الأول غشام من يقود زمام مجريات هذا الشوط لمحمد بن سعيد بن عبد الله العجمي من يتواجد شعار على ظهر غشام على البداية. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من سراب أحمد بن محبوب مسعود الرمزاني النعيمي يحضر شعار متحديا للأسماء المتقدمة والمتنافسة. النقل إلى المركز الثالث نرى ونتابع بارود من يعلن الوجود لشعار هجن السيلية الحاضرة بانطلاقاتها بمنافساتها. المركز الرابع من الجانب الأيمن نتابع همهوم القادم والمنطلق بشعار فرج بن حمد بن علي آل بريص المري يحضر بتحدياته بن عوض لينطلق نحو المركز الثالث ليأتي رابعا بارود مع هجن السيلية. خامس الأسماء وخامس التحديات ينطلق عساف لسالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. مع ختام نداء الأول يحضر عساف من دون في كشف التعليق آخر اسم دون معنا في كشف التعليق يحضر مع المركز الخامس ومع خامس التحديات والمنافسات الحاضرة التي نتابعها من قبل هذه الأسماء المتواجدة المنطلقة. الكل يبحث عن كلمة الناموس، عن هذه الكلمة الغالية. الكل يبحث عن اختطاف سيارة هذا الشوط مع تحديات وانطلاقات هذه الأسماء المتواجدة. خلف الخمس أسماء قادمة واتية لا محالة بتحدياتها وانطلاقاتها، أسماء مرشحة باختطاف سيارة هذا الشوط منطلقة في مسيرتها بتحدياتها، لكننا نتابعها بهذه اللحظات خلف النداء ونترقب قدومها في الوقت الحاسم من منافسة هذا الشوط. لنعود نحو البداية، لنعود نحو المقدمة، لنرى جديد المركز الأول ومستجداته من قبل تغيير الأسماء وتغيير الانطلاقات. يتواجد سراب على المركز الأول من تسرب نحو اختطاف أول المراكز. يحضر سراب بحضور شعار أحمد بن محبوب مسعود الرمزاني النعيمي على المركز الأول. المركز الثاني يتقدم همهوم لفرج بن حمد بن علي البريص المري ثانيا. ثالث الأسماء التواجد من قبل المنطلق بهذه اللحظات غشام الحاضر على ثالث الأسماء من افتتح النداء قبل لحظات. يتواجد ثالثا يحمل شعار محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي. ورابعا نتابع الانطلاق المميز من قبل بارود تعود الملكية الهجن السيلية. والمركز الخامس القادم الشعار البرشلوني الحاضر بتحدياته ينطلق بهذه اللحظات ويتقدم عساف لسالم عزاب خاتم النعيمي. التقدم بهذه اللحظات من قبل راحي من حضر وتقدم نحو النداء يحضر بانطلاقته لأول نداء راحي فيصل بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي يحضر ويقدم لنا حضوره المميز، حضوره الجميل مع حضور راحي بالأداء الزاهي. يتواجد خامسا ومع اختتام نداء الثاني للأسماء الخمسة الأولى. نتابع خلف الخمس في أيضا لقطة جميلة على الكادر الأسفل الأسماء القادمة والمتواجدة
المتواجدة والشعارات الحاضرة خلف الخماسية الماسية بلقطات جميلة، لمسات مميزة ليستمتع المتابع والمشاهد لهذه الرياضة عبر شاشة قناة الريان الفضائية، القناة الناقلة لأحداث ووقائع هذه السباقات والتحديات الحاضرة من قبل هذه الأصائل المنطلقة. نشكر مخرجين على هذه اللقطات الجميلة. لنعود إلى الموقع الجميل، إلى المركز الأول يا أحمد الحمادي، لنتابع اللقطة الجميلة مع البداية مع المركز الأول. لنتابع بارود على البداية، بارود من أعلن الوجود بهذه اللحظات مع المركز الأول لشعار حجن السيلية الحاضرة بتحديات هذا الشعار وبسجلات حافلة. يتقدم هذا الشعار مع انطلاقة بارود. المركز الثاني التقدم الراحي فيصل بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي يقدم لنا تحديات شعاره مع المركز الثاني، يغير نحو المركز الأول، يحمل الرقم 1 ويطمع باختطاف المركز الأول مع انطلاقة البداية. انتصفت المسافة، انقضت 4 كيلومترات وتبقت مثلها تماما بالتحديات، لكن ال4 كيلومترات المتبقية تختلف عن ال4 كيلومترات التي شاهدناها بالمنافسة. تظهر الأسماء الجديدة ويظهر الانطلاق الجديد مع تحديات هذه الأسماء الحاضرة. المركز الأول كما أسلفت راحي لفيصل بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. المركز الثاني يتواجد شعار أيضا البريصي الحاضر بن عوض القادم مع المركز الثاني هم لفرج بن حمد بن علي البريص المري. والمركز الثالث دعونا نرى القدوم بهذه اللحظات، الوصول من قبل عفاس محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي. يقدم لنا عفاس الحاضر بشوط مليء بالحماس بانطلاقة نحو المركز الثاني. المركز الثالث الوصول مشاهدينا الكرام والتقدم من قبل لزام. وصل شعار الشنجل بخيت بن ناصر بن محمد. الشنجل يواصل هذا الشعار لإنجازاته لبطولاته لتحدياته في هذا المهرجان، وخصيصا في هذا العام ظهر بحلته الجديدة بإنجازاته. عاد إلى منصات التتويج ليستعيد الإنجازات الماضية ليقدم لنا جديدة في هذا العام مع انطلاقات وتحديات الصغار والكبار. ليقدم لنا لزام المرشح باختطاف ناموس هذا الشوط مع الموقع الممتاز. يحضر في هذه اللحظات بحضور شعار الشنجل على المركز الثالث. المركز الرابع نراهم لفرج بن حمد بن علي البريص المري. والمركز الخامس التقدم من بارود لحجن السيلية خامسا مع تحديات ختام نداء الأسماء الحاضرة والمتواجدة. لنعود بحضراتكم لنتحول إلى المركز الأول وإلى الثلاثي الجميل الذي يضم بأخطاب 3 هذه الشعارات الكبيرة الحاضرة والمثيرة بتحدياتها مع انطلاقة راحي ومع تقدم ووصول أيضا عفاس وتواجد لزام وعفاس وراحي وعفاس ولزام. ولكن من الملتزم باختطاف ناموس هذا الشوط؟ دعونا نرى المنافسة، دعونا نرى التحدي. المركز الأول راحي فيصل بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي على المركز الأول. المركز الثاني عفاس محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يقدم لنا شعاره مع المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد لزام بقيت بن ناصر بن محمد الشنجل مع المركز الثالث. الثلاثة الأسماء بمقربة من بعضها البعض بتحديات الكبار مع الانطلاق الجميل مع التحدي المثير. فطاحلة المضمرين أيضا يلتقون مع تحديات هذه الرياضة في منافسة وتحديات مثيرة مع انطلاقة البداية. الكل يمني النفس باختطاف سيارة هذا الشوط مع تحديات وانطلاقة شوطنا المنطلق. المركز الرابع التواجد مشاهدينا الكرام من هموم فرج بن حمد بن علي البريص المري. المركز الخامس يتقدم بارود الهجن السيلية. ونعود إلى البداية، نعود
نعود نحو المركز الأول، نعود مع انطلاقة وتقدم راحي ما زال زاحي بالانطلاق حتى هذه اللحظات، بالانطلاق الجميل، الانطلاق المميز. فيصل بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي، فيصل يواصل الأداء الكبير مع انطلاقة راحي. المركز الثاني بن بادي، لكن شعار الشنجل ينطلق مع لزام بخيت بن ناصر بن محمد. الشنجل يقدم لنا لزام مع تحديات المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد عفاس محمد بن مبارك بن محمد البادي، رابعا بن عوض غادم مع شعار القادم مع همهوم لفرج بن حمد بن علي البريص المري. والمركز الخامس الوصول بهذه اللحظات من قبل الأسماء والشعارات التي بدأت تظهر بهذه اللحظات مع انطلاقتها، لنعود نحو الانطلاق، نحو المنافسة، نحو السرعة التي بدأت تزيد بهذه اللحظات مع افتتاحية الكيلو الأخير، كيلو السرعة، كيلو التحديات، الكيلو الخطير بشتى أنواعه مع انطلاقات وتحديات هذه الأسماء. راحي، لزام، راحي، المنافسة الكبيرة، النعيمي وشعاره، والشنجل وشعاره، وبن بادي قادم ليقدم لنا تحديات عفاس. يا النبي عفسكم عفاس بانطلاقته، لكن لزام، راحي، لزام، الشنجل، بن بادي قادم، عفاس قادم. الله يا الأسماء، يا التحديات، الحزام الأخضر، السيارة، لزام، عفاس، بدأ الحماس بهذه اللحظات. بن بادي يقدم لنا انطلاقة عفاس. من اختطف السيارة بهذه اللحظات مع المركز الأول مع الصدارة محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يختطف السيارة مع عفاس، وعاد لزام، لكن وصل وتقدم مبلش. يا لبلشتكم من مبلش، من فاجأنا باللحظات الحاسمة. العجمي قادمين أبناء الكويت، أبناء ميدان الشهيد، مقدمين لنا مبلش من بلش بالانطلاق خاطفا السيارة. الثاني والتبريكات نزف ولناصر بن شافي بن حمود العجمي من اختطف سيارة هذا الشوط الثاني والتبريكات. المركز الثاني وصل عفاس محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيم. المركز الثالث كان وصول من قبل لزام لبخيت بن ناصر بن محمد الشنجل. رابعا وصل راهي لفيصل بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. خامسا كان الوصول من قبل حالول لهجن السيلية. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسة التي حضرت في هذا الشوط، ولكن مبلش من فاجأنا في اللحظات النهائية من مجريات انقضاء هذا الشوط، وكان هو المتوج والخاطف لسيارة هذا الشوط الثاني والتبريكات. توقيت الزمني 12 دقيقة 36 ثانية 41 الزمن الثاني. الثاني التبريكات نزف ولي ناصر بن شافي بن حمود العجمي على هذا الفوز المستحق من أهدى أبناء الكويت هذا الناموس الصباح الجميل. المركز الثاني كان الوصول من قبل عفاس، ما قصر عفاس الله يقول حق، 12 دقيقة 36 91 الزمن الثاني. الثاني التبريكات نزف ولي محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل لزام، توقيت الزمني 12 دقيقة 38 ثانية 46 الزمن الثانية. الثاني التبريكات بخيت بن ناصر بن محمد الشنجل على حصول لزام على المركز الثالث. شاهدنا المنافسة التي حضرت في شوط الذي قضى قبل قليل، وكان مبلش بشعار العجمي هو المتوج، ونهني خالد شق السوداني من تابع مبلش في عملية التضمير، من حضر وفاز وتوج في شوط الذي انقضى قبل قليل. إذا ما زالت الانطلاقات متنافسة والتحديات متواصلة، شوط جديد واحد للزملاء يواصل معلقا على مجريات شوطنا السابع.
مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وسن الثنايا وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السابع الخاص الابكار من مسافه 8 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات الباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز وننطلق مع أول الأسماء وأول الشعارات. دولة تتقدم مع أول الأسماء. هجن التحدي تقدم، أو هنا شرف بشعار حمد بن راشد بن ناصر. آل مريزيق يقدم لنا شرف مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني الانطلاقات وصلت المتحدة. صالح بن حمد بن راشد آل بريص المري يقدم المتحدة على ثاني الأسماء. ثالث المراكز والقادمة دولة هجن التحدي مع ثالث الأسماء. رابع المراكز القادمة والمنطلقة مزنا بشعار هجن السيلية مع رابع الأسماء ورابع الانطلاقات. خامس المراكز وصلت سيرة محمد بن حمد بن عيسى المناعي مع خامس الأسماء وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المنطلقة. نعود مع البداية. شرف حمد بن راشد بن ناصر لخنا المريزيق يتقدم ويقدم لنا شرف في هذا الانطلاق المميز، وبهذا الشعار يقدم شرف. ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات المتحدة وينطلق صالح بن حمد بن راشد آل بريص المري مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز تحضر هجن السيلية مع ثالث الأسماء ومع مزنة مع ثالث المراكز. رابع المراكز القادمة سيرة محمد بن حمد بن عيسى المناعي مع سيرة على رابع المراكز ورابع الانطلاقات. خامس المراكز القادمة دولة بشعار هجن التحدي في هذا التحدي المميز وسن الثنايا وشعارات أبناء القبائل. هناك دولة تنطلق مع خامس الأسماء. هجن التحدي تقدم لنا دولة. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. ونعود مع البداية. نعود مع شرف تنطلق بشعار حمد بن راشد آل مريزيق يقدم لنا شرف مع البداية. وعلى رأس حربة هذا الشوط ثاني الانطلاقات من الجانب الآخر المتحدة صالح بن حمد بن راشد آل بريص المري مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات مع المتحدة. ثالث المراكز شعار هجن السيلية واللورد يتقدم مع مزنة مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع الأسماء ورابع المراكز سيرة محمد بن حمد بن عيسى المناعي مع رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس الشعارات دولة تتقدم مع خامس الأسماء. هجن التحدي تنطلق مع دولة على خامس المراكز. لا جديد على الخمسة المراكز المتقدمة مشاهدينا متابعينا الأعزاء. هناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ونعود مع شرف تنطلق مع البداية. شرف بشعار حمد بن ناصر آل مريزيق أو حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق مع البداية مع أول الانطلاقات. ثانيا من الجانب الآخر المتحدة تتحد مع ثاني الأسماء صالح بن حمد بن راشد آل بريص يقدم لنا المتحدة على ثاني المراكز. ثالثا القادمة سيرة تنطلق إلى ثالث الأسماء وعينها على الصدارة. المناعي يتقدم مع سيرة ويحضر محمد بن حمد
المناعي رابع المراكز. هجن السيلية تتقدم مع رابع الأسماء ورابع الشعارات، تقدم لنا مزنة هجن السيلية. وخامس المراكز تسللت دولة إلى رابع الأسماء ورابع التحديات، دولة بشعار هجن التحدي مع رابع الأسماء. خامسا هجن السيلية مع مزنة. وأرى شعار المسند والشعارات التي خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. نعود مع البداية مع أول الأسماء وأول الشعارات. شرف من بداية الانطلاق، وهي على رأس حربة هذا الشوط، منطلقة ومتجهة إلى الناموس وإلى الانتصار، إلى النيسان بترول الستيشن. منتصف المسافة 4 كيلومترات تنقضي، ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة. والبداية مع شرف حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق يقدم لنا شرف. ثاني الأسماء القادمة سيرة محمد بن حمد بن عيسى المناعي معه، هنا ينطلق مع سيرة مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء وصلت القادمة من الصفوف الخلفية، وأول نداء وأول إذاعة لفن ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند ينطلق ويقدم لنا فن، ويحضر الشرس راشد بن بطي الزعبي مع فن على ثالث المراكز وثالث التحديات. رابع المراكز المتحدة صالح بن حمد بن راشد آل بريص المري يقدم لنا المتحدة على رابع التحديات. خامس الأسماء دولة مع هجن التحدي مع خامس المراكز وخامس الانطلاقات. ولكن البداية المنعطف ما قبل الأخير، وهناك شرف تتقدم وتنطلق بشعار حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق يقدم لنا شرف من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. لائحة 3 كيلومترات مشاهدينا متابعينا الأعزاء ما تفصلنا عن النيسان بترول الستيشن عند خط النهاية. شرف على البداية. ثاني الأسماء فن بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع فن على ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالثا شعار المناعي يقدم لنا سيرة محمد بن حمد بن عيسى المناعي على ثالث المراكز. رابع الأسماء القادمة والمنطلقة المتحدة صالح بن حمد بن راشد آل بريص المري مع رابع المراكز. خامس الأسماء دولة هجن التحدي ورا الأسماء والشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة، قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. ولكن نعود مع البداية. شعار باللخن وشعار المسند، شرف وفن. شرف على البداية بشعار حمد بن راشد آل مريزيق يقدم لنا شرف حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق. يوهانا الجنيبي يقدم لنا شرف على البداية. ثاني الأسماء فن بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، ويحضر الشرس راشد بن بطي الزعبي يتابع ويراقب فن مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز المناعي مع ثالث التحديات محمد بن حمد بن عيسى المناعي. ورابع المراكز القادمة معزة فهد بن سعيد بن محمد آل أبو سعيد الخيارين يقدم لنا معزة وأول نداء لمعزة. وشعار بن قريع بدأ يتدخل ويقدم لنا الدوحة محمد بن علي بن حمد المري مع خامس المراكز وخامس التحديات. ولكن شرف وفن على الانطلاق الأول، تنافس من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. شرف مع أول الأسماء حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق يقدم لنا شرف. ثاني الأسماء
القادمة فن وناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، والخيارين قادم يقدم لنا معزة مع ثاني الأسماء فهد بن سعيد بن محمد آل أبو سعيد الخيارين. ورابع المراكز الدوحة محمد بن علي بن حمد المري. وخامس الأسماء القادمة سيرة محمد بن حمد المناعي. ولكن البداية والانطلاق الأول والتحدي ما بين شرف وما بين فن. الله الله، شرف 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 حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق. فن على ثاني الأسماء ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. الكيلومتر الأخير نستفتح أبوابه متجهين إلى الانتصار وإلى الفوز وإلى النيسان بترول الستيشن. شرف مع البداية حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق. فن على ثاني الأسماء ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. الشرس راشد بن بط الزعبي يقدم لنا فن على ثاني الأسماء. ثالثا شعار الخيارين مع معزة فهد بن سعيد بن محمد آل أبو سعيد الخيارين. ولكن الحزام الأخضر الله الله الله، شرف مع البداية مع الانطلاق الأول شرف حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق. وثانيا فن ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. اللحظات الأخيرة النيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. الله الله، شرف شرف شرف، تتقدم شرف حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق. ثاني الأسماء فن ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ولكن شرف تنطلق بشعار حمد بن راشد آل مريزيق بعد الوعكة الصحية تعود إلى الإنجازات. الله الله، محمد بن سالم الجنيبي من يقدم لنا شرف بدون أي توامر والعصا في الابطان. تهانينا والناموس لحمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء فن ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ثالث المراكز سيرة محمد بن حمد بن عيسى المناعي. ورابع المراكز الشاهنية علي بن محمد بن علي الجرحب. وخامس المراكز دولة بشعار هجن التحدي. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي التحديات المنافسة على أرضية ميدان التحدي. تهانينا والناموس لمالك شرف، والتوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية. المنتزه عن نيسان بترول ستيشن التوقيت الزمني 13 دقيقة أو 12 دقيقة و32 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شرف حمد بن راشد بن ناصر آل مريزيق. ثاني الأسماء أتت فن بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. التوقيت الزمني 12 دقيقة 33 ثانية و68 جزءا من الثانية. هناك فن بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وثالث الأسماء شعار المناعي مع سيرة. التوقيت الزمني 12 دقيقة 35 ثانية و61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد بن عيسى المناعي. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، نحييكم من جديد مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا الصباح مع تحديات سن الثنايا وانطلاقات الكبار مع 8 كيلومترات. نتواصل معكم مشاهدينا الكرام من هنا من ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن تحديات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. ينطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا الثامن من أشواطنا في هذه الفترة الصباحية لنسير مع تحديات جديدة ومنافسات أخرى في هذه الفترة الصباحية مع شعارات أبناء القبائل. شوطنا الثامن ينطلق مع تحديات القعدان، والجائزة عبارة عن GMC سيرا بيكب مقدمة في تحديات ومنافسات هذا
الشوط. انطلقت الأسماء على مدار 8 كيلومترات، ومن خلالها سنشهد هناك منافسات وتحديات كبيرة على ميدان التحدي. نبدأ مباشرة بالتعرف على الأسماء المتقدمة، ومع المركز الأول شعار المريخي يسير بتحديات وبانطلاقة الرفاع في مقدمة الشوط. على المركز الأول أو هذا هو الحذر خميس بن محمد بن عويض المريخي، يقدم الحذر يحمل الرقم 19. هذا هو الحذر في مقدمة الشوط في المركز الأول والصدارة. وشعار المريخي يطمع بنقطة أخرى في هذا الملتقى الصباح الجميل، يبغى السلامات إلى أهالي روضة راشد من خلال تواجد وانطلاقة الحذر. النقلة مع المركز الثاني يتابع تقدم الباز، وصل شعار بن سفران مع الباز على المركز الثاني. عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران يتقدم مع تحديات الباز على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز يتابع انطلاقة الباسل عبد الرحمن بن محمد بن هلال من يتقدم على مستوى المركز الثالث من خلال انطلاقة الباسل وتحدياته الجميلة. وفي المركز الرابع رابع المراكز يتابع تقدم أيضا واندفاع جميل على مستوى المركز الرابع من خلال تواجد ثابت يصل بشعار بن ثلاب، يتواجد على المركز الرابع راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يسير مع تحديات هذا الشوط من خلال انطلاقة ثابت. وفي المركز الخامس الاسم القادم في هذه اللحظات وصل العابر. هذا هو العابر يسير بتحديات ومنافسات هذا الشوط. عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري يقدم لنا تحديات العابر، والذي بدأ يعبر متجها إلى مركز الصدارة. هذه الخمس المراكز المتقدمة، وخلف الخمس المراكز هناك شعارات قادمة ومشاركة في هذا الشوط نتابعها من خلال هذه الانطلاقة. تحديات ولا أجمل على ميدان الشحانية، ميدان التحدي في منافسات مهرجان الأمير الوالد. هنا نتابع شعارات أبناء القبائل المنطلقة في هذا الصباح مع انطلاقات 8 كيلو مترات. عودة إلى البداية إلى مقدمة الشوط وإلى شعار المريخي الذي يسير بتحدياته الجميلة وبانطلاقاته الواضحة في مقدمة الشوط من خلال تواجد الحذر في المقدمة والصدارة. خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي ينطلق مع المركز الأول والصدارة الأولى، يبغي السيارة الثانية في هذا الصباح من خلال انطلاقة وتحديات الحذر في المركز الأول والصدارة الأولى. بينما بن سفران ينطلق مع ثاني المراكز، يأتي بتحدياته مع الباز عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران يتقدم على مستوى المركز الثاني من خلال تقدم الباز واندفاعة الباز على المركز الثاني. وفي ثالث المركز الثالث وصل الباسل عبد الرحمن بن محمد بن هلال العذب قادم خطير. هذا الشعار واصل على المركز الثالث، يتقدم بأداء جميل وبتحديات رائعة من خلال هذا الشوط. وفي المركز الرابع في رابع المراكز وصل أيضا في هذه اللحظات مشاهدينا الأعزاء يصل شعار الهاجري، يتقدم مع هديب على المركز الرابع. حشر بن ظفر بن راشد الهاجري من يسير على المركز الرابع يتقدم مع انطلاقة هذا الشعار ومع تحدياته الجميلة. هذا هو شعار الهاجري القادم بقوة في مسار وتحديات هذا الشوط، أيضا من أبناء ميدان الشهيد القادم من دولة الكويت. هذا هو شعار الهاجري والذي يتقدم على مستوى المركز الرابع. وفي المركز الخامس يتابع العابر في خامس المراكز، لا زال موقعه في المركز الخامس حتى هذه اللحظات، وتعود ملكيته لعبد الهادي بن صالح بن قبعان المري من يتقدم على مستوى المركز الخامس من خلال تقدم العابر. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام متابعين في كل مكان، ولكن أسماء بدأت تقترب في هذه اللحظات وبدأت تشكل أيضا مسار جديد من مسارات التحدي على أرضية الميدان. من خلال هذه الانطلاقة نتابع معكم مشاهدينا الكرام أجواء رياضية مميزة على ميدان الشحانية من خلال هذا الإقبال الكبير من أبناء دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة هنا على أرضية ميدان الشحانية
ميدان التحدي لسباقات اللجن في منافسات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نتابع معكم مشاهدينا الكرام هذه الانطلاقة ونعود مباشرة إلى الصدارة والبداية إلى مقدمة الشوط مع الحذر الذي لا زال سيد الموقف حتى هذه اللحظات. نتابعه من خلال هذه الانطلاقة ومن خلال هذا التحدي الجميل وهذه لقطة جميلة أيضا نتابع من خلالها اندفاعات وتحركات الحذر في مقدمة الشوط في المركز الأول والتحديات الأولى. خميس بن محمد بن عويض المريخي لا زال أيضا يتحكم بصدارة الشوط في مقدمة المسار. وفي المركز الثاني خطير الباز عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران يتقدم هذا الشعار من خلال تقدم الباز على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز الباسل عبد الرحمن بن محمد بن هلال ينطلق في المركز الثالث. ولكن الهاجري بدأ يتقدم مشاهدينا الأعزاء ووصل هذا هو هديب على المركز الرابع. حشر بن ظفر بن راشد الهاجري ينطلق على مستوى المركز الرابع. والمركز الخامس العابر بدأ يزيد من سرعته. هذا هو العابر مشاهدينا الكرام على المركز الخامس. عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري يقدم العابر على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمسة الأسماء المتقدمة في ثالث ندى على مسار وتحديات هذا الشوط. يا سلام، بدأت الإثارة، بدأت السرعة، بدأ الانطلاق من الجميع. وصلت الشعارات، وصلت الأسماء، تحرك الجميع نحو الخماسية المذاعة في مقدمة الشوط. في المركز الأول لا زال التقدم مع الحذر والصدارة الأولى مع الحذر بشعار المريخي المنطلق مع تحديات البداية. ينطلق في هذا الأداء الجميل خميس بن محمد بن عويض المريخي من يسير بتحديات القمة. ينطلق على البداية الأولى. هذا هو الحذر في مقدمة الشوط. ركز يا الهاشمي محمد بن سعود الهاشمي في عملية تضميره. وفي المركز الثاني نتابع الانطلاق من الباز عبد الله بن علي بن عبد الله بن سفران. ولكن تقدم الباسل في هذا الشوط مع شعار عبد الرحمن بن محمد بن هلال يسير على المركز الثالث. ولكن تابع القدوم من مغادر سلطان بن شافي بن حمود العجمي. واصل بقوة يبغى السلامات إلى أهالي ميدان الشهيد إلى دولة الكويت. هذا هو شعار العجمي القادم مع مغادر على المركز الرابع والعابر في المركز الخامس. ولكن تابع وصل شعار الامبراطور. أشعلها الامبراطور الله يا رعد. محمد بن علي بن حمد المري يتقدم في هذه اللحظات واسم قادم أيضا. بدأت التحديات، بدأت الإثارة، بدأ الانطلاق الكبير. عودة إلى البداية، إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة. شوف هذا التحدي، شوف الرباعية في مقدمة الشوط. 1500 متر عن خط النهاية. الشوط اشتعل مبكرا. الجميع حضر هنا ليسجل ناموس ولا أروع هنا مع هذه الأشواط. السيارة بالانتظار، الزعفران بالانتظار يا الامبراطور. انطلق مع البداية الأولى، حضر مع رعد اللي غير الأمور. محمد بن علي بن حمد المري من يقدم رعد شعار الامبراطور يسير بتحديات القمة في المركز الأول والصدارة. هو شعار العجم القادم مع مغادر سلطان بن شافي بن حمود العجمي. والعابر على المركز الثالث عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري وبن سفران في المركز الرابع مع الباز وعصاف الابطان. والمركز الخامس وصل الزناتي ناصر بن عبد الله بن احمد المسند قادم شعار الانيق على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز في اجواء الكيلو متر الاخير. يا سلام، 800 متر ما بين وبين خط النهاية. الامبراطور رعد في مقدمة الشوط في المركز الاول والصدارة. ينطلق مع الناموس حتى هذه اللحظات. العابر في المركز الثاني بن جليميد قادم مع ثابت في اللحظات الأخيرة. وبن سفران في المركز الرابع.
والمركز الخامس مناور. وصل في أول إذاعة سالم بن محمد الحديد المري، ولكن نتابع البداية. عبر العابر إلى الناموس، عبر العابر في هذه اللحظات مع اللحظات الأخيرة ومع الأمتار النهائية. 400 متر أخيرة عن خط النهاية. عبد الهادي بن صالح بن قبعان المري، ولكن الله يا ثابت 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 ثابت. وصلت هجن السيلية. المجد القادم قادم من الصفوف الخلفية. هذا هو المجد على المركز الثاني. يا سلام، ياهو تحدي، ياهي منافسة، ياهو انطلاق هنا مع اللحظات الأخيرة، ولكن البداية ثابت، ولكن الخطر. المجد القادم إلى المجد، إلى الناموس، إلى الانتصار. هجن السيلية تغير مع اللحظات الأخيرة. سلام المجد سلام، ينتزع السيارة مع اللحظات الأخيرة. تهانينا الهجن السيلية، هذا الفوز والانتصار. ثابت من وصل ثانيا. راشد بن ثلاب بن جريميد الهاجري. المركز الثالث العابر عبد الهادي بن صالح بن قبعان المري. المركز الرابع من وصل رعد محمد بن علي بن حمد المري. والمركز الخامس الباز عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، ولكن عودة مع التوقيت الزمني لحظة وصول المجد إلى خط النهاية. محقق الفوز والانتصار قطع 8 كيلومترات في 12 دقيقة 52 ثانية 85 جزءا من الثانية. تهانينا الهجن السيلي، هذا الفوز والانتصار. بينما المركز الثاني من وصل ثابت في 12 دقيقة 53 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على فوز ثابت بالمركز الثاني. والمركز الثالث وصل العابر، وتوقيت العابر هو 12 دقيقة 55 ثانية 8 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لعبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري. الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم اللقاء والتحية من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. فانطلاقات هذا اليوم وسن الكبار و8 كيلو مترات في هذا اليوم، وسن الثنايا انطلاقات أيضا هذه الشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطنا التاسع الخاص بالثنايا البكار، وجائزة هذا الشوط عبارة عن يوكن ستيشن جيمس أيضا مقدمة للفايز بالمركز الأول. نسير مع هذه الشعارات مباشرة مع البداية. والمركز الأول أول الأسماء هناك المتقدمة في هذا المسار لوضيحية خليفة بن حمد بن خليفة العطية، شعار الجريان من يقود الأسماء هناك مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما نتابع المركز الثاني قدوم ووصول من شعار البرنس يقدم لنا تحديات التماس. هنا محمد بن طالب بن عقيل من يصل بتحديات المميزة والجميلة من خلال هذا التواجد مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث نتابع الوصول والتقدم هنا من شعار السندباد القطري يصل أيضا مع تتويج صالح بن حمد القمرة من يصل مع المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع وناخذ المركز الرابع وصول من النويعس حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري يصل بتحديات المميزة، ولكن حصل دخول من قبل شعار البطل التي تدخل أيضا من الجانب الآخر. يقدم لنا أيضا مشكورة محمد بن مبارك بن راشد بن حمد المري يصل بتحديات الرائعة والجميلة. يقدم لنا هذا أيضا الشعار وهذا الاسم. بينما أتابع شعار بن حلفان أيضا قادم بتحدياته من خلال تواجد أفعال حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. هكذا هي الأسماء مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل، 5 الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. ولكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول الوضيحية. هناك من بدأ التسهير مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط هناك مع المركز الأول وبقيادة المغامر سعيد بن بطل الزعبي
من يقود أيضا الوضيحية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما نتابع وناخذ المركز الثاني. هنا شعار السندباد القطري من يصل بتحديات المميزة والجميلة مع المركز الثاني من خلال تواجد تتويج مع ثاني التحديات صالح بن حمد القمرة مع المركز الثاني. المركز الثالث شعار بن جبران يتدخل من خلال تواجد مشكورة في هذا الانطلاق والمسار المميز. محمد بن مبارك بن راشد بن حمد المري، سالم بن جابر بن جبران أيضا يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة من خلال هذا التواجد الجميل. شعار البرنس يتدخل أيضا بتحدياته المميزة والجميلة ويقدم لنا أحد الأسماء الكبيرة في هذا العالم الساحر. التماس من تصل بتحدياته المميزة. محمد بن طالب بن عقيل يصل أيضا في هذا الانطلاق والمسار المميز، بينما نتابع المركز الخامس شعارك يا بن حلفان اللي تقدم لنا أيضا أفعال حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة الأولى مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل في مسار وتحديات هذا الشوط ومسار 8 كيلومترات، المسافة الماراثونية الخاصة بانطلاقات سن الكبار، ودائما ما يحلو الرقص مع الكبار مشاهدينا الكرام. البداية والمركز الأول هناك مع شعار الجريان الذي بدأ يباعد أيضا عن بقية الأسماء مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. يقدم لنا الوضيحية بتحدياتها المميزة والجميلة والرائعة. هناك الحالة مع المركز الأول في الكادر الفوقاني تتقدم مع البداية. هنا المسافة أيضا مشاهدينا الكرام، المخرج المميز أحمد الحمادي يعطينا المسافة ما بين المركز الأول والمركز الثاني. مشكور يا أحمد الحمادي، مشكور على هذه اللقطات المميزة والجميلة والإخراج المميز هنا في هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث ووقائع هذا المهرجان السنوي الكبير، المهرجان الغالي على قلوب الجميع، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. المركز الثاني شعار السندباد القطري يتقدم مع ثاني التحديات، يقدم لنا تتويج صالح بن حمد القمرة مع ثاني التحديات في هذه اللحظات، ومحمداني من يتابع أيضا هذا الشعار بو أحمد يقدم لنا تتويج في هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثالث بن جبران يصل شعار البطل أيضا مع المركز الثالث، يقدم لنا مشكورة محمد بن مبارك بن راشد بن حمد المري مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع أيضا شعار البرنس يتقدم في هذا المسار، يقدم لنا أيضا انطلاقة التماس مع المركز الرابع، ولكن حصل دخول من شعار بن حلفان من قبل تواجد أفعال حمدان بن علي بن محمد أيضا بن حلفان حاضر بتحديات المميزة والجميلة. ولكن الجربوعي أتابع هناك من بدأ يتسلل من الجانب الآخر، يقدم لنا انطلاقة أيضا شعاره المميز والجميل والرائع النويعس حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل. ولكن الوضيحية وين الوضيحية؟ هناك مع البداية مع المركز الأول لا تزال هي سيدة الموقف في هذا المسار، حاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة ومتابعة أحد الخبراء هنا في هذا العالم الساحر المغامر سعيد بن بطل الزعبي. ركز يا المغامر هناك مع البداية هي اللي تتابع أيضا الوضيحية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك مع البداية مع المركز الأول إذن الوضيحية القائدة لهذا المسار المميز، الباحثة عن السيارة الثمينة هناك المرصودة للمركز الأول في هذا الانطلاق والمسار المميز. بينما نتابع بن جبران يتقدم شيئا فشيئا، يقدم لنا مشكورة بتحدياتها المميزة والجميلة مع ثاني التحديات. بينما أتابع شعار السندباد القطري هنا يقدم لنا تتويج مع المركز الثالث في هذه اللحظات. بينما المركز الرابع واصل بن حلفان يقدم لنا تحدياته من خلال تواجد أفعال مع المركز الرابع. بينما المركز الخامس وصل شعار الأنيق يتقدم في هذا المسار ويقدم لنا أيضا وسيلة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع مع المركز الرابع والمركز الخامس في هذه اللحظات. بينما أتابع أيضا اجتياح تصل في هذه اللحظات حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني، وصل أيضا الغيثاني
الغيثاني بتحدياته الرائعة والجميلة في هذا المسار. لكن عودة مع البداية، نعود مع الوضيحية وتحدياتها المميزة والجميلة هناك مع البداية مع المركز الأول. شعار الجريان، شعار صال وجال في عالم سباقات الهجن العربية الأصيلة، له ثقله في الميادين. مشاهدينا الكرام، هناك مع البداية شعار الجريان من يقدم لنا تحدياته من خلال تواجد الوضيحية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. تبي ترسل السلام لوضيحية إلى أهالي الجريان في هذا الصباح مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، بينما نتابع المركز الثاني. المركز الثاني مشكورة بشعار البطل أيضا من يتقدم مع ثاني التحديات، يقدم لنا مشكورة في هذا المسار محمد بن مبارك بن راشد بن حمد المري مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث شعار السندباد القطري من خلال تواجد تتويج مع المركز الثالث صالح بن حمد القمرة. بينما شعار الأنيق يصل ويتسلل من مركز إلى مركز هنا في هذه اللحظات. يقدم لنا وسيلة في هذا المسار البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي من يتابع أيضا هذا الشعار في هذا الانطلاق المميز والجميل، شعار ملك السيوف مع المركز الرابع والثالث في هذه اللحظات. المركز الخامس تواجد عندك الغيثاني من خلال تواجد اجتياح حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني، وهناك بن حلفان أيضا قادم مع أفعال. ولكن البداية وين البداية؟ مع الوضيحية مع المركز الأول. يقدم لنا أيضا شعار الجريان هذا الاسم خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. هناك مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط هناك المغامر سعيد بن بطي من يتابع أيضا الوضيحية بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول. ركز يا المغامر، الجماعة قادمين هنا في هذا المسار المميز والجميل. نتابع أيضا بن جبران حاضر بتحدياته من خلال تواجد مشكورة مع المركز الثاني والمركز الثالث. شعار الأنيق يتقدم من خلال تواجد وسيلة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. والمركز الرابع هنا الغيثاني يصل مع اجتياح حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني المري. بينما المركز الخامس نتابع هناك شعار بن حلفان، ولكن حصل دخول من خلال تواجد سيوف. وصلت سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزينة المري، ولكن لوضيحية تدشن هناك أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين يا متابعين. يا سلام، البداية مع الوضيحية حاضرة منذ بداية هذا الانطلاق مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. هل ستواصل هذا المنوال؟ هذا سوف نلاحظه هناك مع الأمتار الأخيرة. ولكن دير بالك، واصل شعار الأنيق مع المركز الثاني مع وسيلة مع ثاني التحديات ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. والمركز الثالث مشكورة مع بن جبران يقدم لنا تحدياته المميزة. المركز الرابع الغيثاني وبن خزينة قادم. ولكن البداية الوضيحية يبدو لي الأمور خلاص مع الوضيحية مع أهالي الجريان، عصاها في الابطان راك دوامنا. هناك مع البداية مع المركز الأول ترقص طرب مع البداية مع المركز الأول. يا سلام، الحزام الأخضر 400 متر نهائية تجاوزناها مشاهدين الكرام، وأهالي الجريان يسيطرون مع البداية مع المركز الأول. خلاص يبدو لي الشوط هناك مع الوضيحية. لله درك المغامر سعيد بن بطي الزعبي من يتابع الوضيحية هناك مع البداية. السلام للجريان، الله بدون أوامر ولا شبه أوامر، لا تقول لها شيء المغامر، ما تستاهل الوضيحية. سلام الوضيحية، سلام الجريان، سلام على هذا الأداء المميز والجميل. ومشكور يا سعيد يا بن بطي الزعبي اللي تتابع أيضا هنا هذا الشعار مع البداية مع المركز الأول الوضيحية. تمر الوضيحية هنا مع خط النهاية معلنة الانتصار والفوز. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزين المري أيضا مع المركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول من أفعال حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. المركز الرابع وصلت وسيلة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. والمركز الخامس كان الوصول من التماس محمد بن طالب بن عقيل. هكذا مشاهدين الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن شعار الجريان كان حاضرا مع الموعد
التي أيضا الأضيحية فازت بناموس هذا الشوط، كانت حاضرة منذ بداية هذا الانطلاق حتى خط النهاية. تهانينا والناموس على هذا الفوز لخليفة بن حمد وخليفة العطية، والتهاني لسعيد بن بط الزعبي 12 دقيقة 38 ثانية 46 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز بدون أوامر ولا شبه أوامر. بينما المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني شعار بخزينة الذي وصل مع ثاني التحديات من خلال تواجد سيوف مع المركز الثاني. مشاهدينا الكرام، وتوقيت الزمن أيضا لحظة وصوله إلى خط النهاية 12 دقيقة 43 13 جزء من الثانية. تهاني والناموس لحمد بن محمد بن حمد بخزينة المري. بينما المركز الثالث وصلت أفعال توقيت الزمن 12 دقيقة 43 37 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نحييكم ونجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا العاشر الخاص بسن الثنايا القعدان، المسافة هي 8 كيلومترات، والجائزة عبارة عن سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب للفائز بالمركز الأول، وبقية المراكز حتى المركز العاشر جوائز نقدية قيمة. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للمركز الأول، أتابع هملول على المركز الأول بشعار راشد بن صقر بن شاهين المريخي، يقدم لنا هملول على الصدارة وعلى البداية الأولى. انتقل للمركز الثاني، أرى ضاوي على المركز الثاني، ولكن أرى التسلل في هذه اللحظات من قبل الباز من انتقل بدوره للمركز الثاني بشعار هجن السيلية مع انطلاقة الباز مع المركز الثاني. المركز الثالث أرى ضاوي مع المركز الثالث، راشد بن سالم بن حاكم بن سعيد المالكي مع المركز الثالث. انتقل للمركز الرابع لكي يتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. يصل زيزوم وانطلاقة حمد بن مبارك بن محمد الرخيلة المري، يقدم لنا زيزوم مع المركز الرابع. المركز الخامس، أتابع المركز الخامس من يختم النداء الأول للمراكز الخمس المتقدمة والمميزة. أتابع انطلاقة متعب فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب، يقدم لنا متعب مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع، يا من تتابع للمراكز الخمس المتقدمة. ولكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات المركز الأول والقيادة الأولى مع انطلاقة هملول وانطلاقة بوصقر راشد بن صقر بن شاهين المريخي، يقدم لنا انطلاقة هملول. ولكن تابع للباز، الباز مع انطلاقة الشعار السيلاوي الغني عن التعريف في هذه اللحظات وانطلاقة اللورد من يقدم لنا الباز مع المركز الثاني بشعار هجن السيلية. انتقل للمركز الثالث، المركز الثالث أتابع زيزوم وانطلاقة حمد بن مبارك بن محمد الرخيلة المري، يقدم لنا زيزوم وانطلاقة زيزوم مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع ضاوي مع المركز الرابع، انطلاقة راشد بن سالم بن حاكم بن سعيد المالكي، يقدم لنا ضاوي مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع متعب مع المركز الخامس، وانطلاقة شعار بو راشد فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب، يقدم لنا انطلاقة متعب مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للمراكز الخمس
المتقدمة، ولكن ياهي شعارات، ياهي أسماء مميزة وتابعها بالعين المجردة. انتظروا تواجدها بالفعل بالأمتار الأخيرة، لكن بنعود للصدارة، بنعود لكي يتابع زيزوم مع انطلاقة الصدارة وانطلاقة المسار الأول حتى هذه اللحظات، وانطلاقة شعار بمبارك. يقدم لنا زيزوم حمد بن مبارك بن محمد الرخيل المري على الصدارة، باحثا عن النقطة الغالية في هذا المهرجان الأغلى، مهرجان سمو الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. يبحث عن السيارة وعن الزعفران يا أخواني، مع انطلاقة زيزوم حمد بن مبارك بن محمد الرخيل المري. لكن المركز الثاني، وتابع اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات يصل الباز أحد الطيور الجارحة مع انطلاقة المركز الثاني وانطلاقة الشعار السيلاوي. يقدم لنا الباز في هذه اللحظات، يقدم لنا الباز شعار هجن السيلية مع المركز الثاني. المركز الثالث، وتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. هملول مع المركز الثالث، راشد بن صقر بن شاهين المريخي. يقدم لنا انطلاقة هملول مثلث الناموس، بدأ بالابتعاد عن البقية في هذه اللحظات. بن الرخيلة وانطلاقة شعار اللورد، وانطلاقة في هذه اللحظات المريخي من ابتعدوا ابتعاد كلي. لكن المركز الرابع، وتابع المركز الرابع في هذه اللحظات أراضاوي مع المركز الرابع، وانطلاقة شعار راشد بن سالم بن حاكم بن سعيد المالكي. يقدم لنا انطلاقة ضاوي مع المركز الرابع. انتقل للمركز الخامس لكي يتابع في هذه اللحظات الأسماء القادمة والشعارات الباحثة عن الفوز عن الانتصار. وتابع بن مشعاب في هذه اللحظات. يقدم لنا متعب مع المركز الخامس، فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب مع انطلاقة المركز الخامس. لكني أرى شعار المهيب في هذه اللحظات يصل مع الفايز. يقدم لنا الفايز محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المتصدر حتى هذه اللحظات للنقاط والأشواط الرموز. لكن بنعود للصدارة للبداية دائما وابدا لكي نتابع في هذه اللحظات، نتابع الصدارة، نتابع البداية الأولى. وارى زيزوم على الصدارة، حمد بن مبارك بن محمد الرخيل المري. يقدم لنا زيزوم على الصدارة على البداية الأولى. لكن أرى المراقبة في هذه اللحظات مع المركز الثاني بالشعار السيلاوي، من يقدم لنا الباز بذكريات الذيبة وذكريات العديد والعديد من الأسماء المميزة والرنانة والغنية عن التعريف بالفعل. يقدم لنا الباز على المركز الثاني شعار هجن السيلية وانطلاقة اللورد عبد الله بن سعيد العيدة مع المركز الثاني. انتقل للمركز الثالث، أرى هملول مع المركز الثالث والسلالة الهملولية الغنية عن التعريف وانطلاقة المريخي. من يقدم لنا هملول مع المركز الثالث راشد بن صقر بن شاهين المريخي. يتابع المركز الرابع، أتابع في هذه اللحظات، أتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. أرى بن مشعاب، وأتابع المهيب، أتابع
مع الشعارات القادمة. يصل متعب فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعوب، يقدم لنا متعب مع المركز الرابع. المركز الخامس يا مرحبا بالفايز، والشعار الفايز مع المركز الخامس. يصل في هذه اللحظات محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، يقدم لنا الفايز مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قناة الريان الفضائية. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع الباز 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 الباز. من غير الأمور يقدم لنا الباز في هذه اللحظات شعار هجن السيلية على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني يتابع، المركز الثاني يتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة. يصل ملول راشد بن صقر بن شاهين المريخي، لكن وصل الفايز يا اخواني. يصل المهيب، يقدم لنا الفايز محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل على المركز الثاني. المركز الثالث يتابع متعب فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب، وتابع الشعار النخلاوي في هذه اللحظات. يصل يقدم لنا مدمر خالد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي، لكن الصدارة وين والقيادة وين؟ أعود للصدارة مع انطلاقة الكيلومتر الأخير، مع بداية شوط جديد في هذه اللحظات. أتابع الفايز على الصدارة محمد بن ناصر الشنجل، يقدم لنا الفايز. ولكن أرى الشعار السيلاوي مع المركز الثاني يقدم لنا الباز. أتابع متعب، يصل حمدان بن علي بن محمد الغفراني مع المركز الثالث. لكن ولعت ما بينهم نار اللظى في هذه اللحظات. هدير الزمول مع الصدارة مع البداية. الفايز على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة المهيب مع السيارة مع الانطلاق الأول. سلام بو ناصر، سلام تحية واحترام لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل على فوز الفايز بالمركز الأول. فاز الفايز يا اخواني بالسيارة. سلام يا الشنجل، سلام تحية واحترام لهذا المهيب البطل. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر الشنجل على فوز الفايز بالمركز الأول. المركز الثاني وصل متعب حمدان بن علي بن محمد الغفراني. المركز الثالث الباز بشعار هجن السيلية مع المركز الثالث. المركز الرابع ضاوي لراشد بن سالم بن حاكم بن سعيد المالكي. المركز الخامس متعب فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب. إذا تهانينا مشاهدينا مستمعين الأفاضلين ما كنتم لمالك الفايز محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. توقيت زمن وغدره 12 دقيقة 44 ثانية 58. جزء من الثانية تهانينا والناموس للشعار المهيب. والمركز الثاني من وصل مع المركز الثاني من فاجأنا في اللحظات الأخيرة متعب حمدان بن علي بن محمد الغفراني. توقيت زمن وغدره 12 دقيقة 46 8 أجزاء من الثانية تهانينا والناموس يا الغفراني. المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الثالث وصل الباز بالشعار السيلاوي، شعار هجن السيلية. توقيت زمن وغدره 12 دقيقة 47 و97. جزء من الثاني تهانينا والناموس للجميع. نجدد لكم التحية والترحيب مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان مع هذه الانطلاقات الصباحية وانطلاقة شوطنا 11، شوط خاص
بالثنايا ابكار تويوتا لاند كلوزر بيك اب في الانتظار للفائز بالمركز الاول. نبدا مع هذه الاسماء وهذه الشعارات المتواجده في منافسات الكبار. ابدا هناك مع الصداره، اتابع اول المراكز، اتابع هجن السيليه مع الشايقه من تبدا بالانطلاق والمسار الاول، بينما اتابع ثاني الاسماء مشاهدين الكرام من تتواجد ايضا في هذا التحدي وهذا الانطلاق. هناك من الجانب الاخر فيلي خليفه بن خليفه بن عبد الله العطيه، ولكن هناك التقدم والتواجد في هذه اللحظات. أتابع مشاهدين الكرام والأسماء المتواجدة في هذا الشوط في منافسات الكبار في تحديات الثنايا. هناك زوبعة لفرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل، ولكن الاسم المتواجد هنا جمايل بشعار ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي. مرحبا بشعارك يا ابو احمد. من يتقدم هنا مع ثاني المراكز مع جمايل، بينما اتابع الظبي راشد بن سالم بن سعد النابت المري يتقدم مع رابع المراكز. وخامس الاسماء برقيه لراشد بن بخيت بن علي بن مقارح هنا تتواجد مع خامس المراكز. هذه الاسماء، هذه التحديات الاولى مشاهدين الكرام لاسمائنا الخمس الاولى المتقدمه في هذا الشوط، ولكن العوده هناك مع البدايه والصداره. أتابع الشايقة لهجن السيلية تتقدم هناك، تبدأ بهذه المسيرة الممتازة هناك على الصدارة، ولكن الظبي قادمة مع ثاني المراكز راشد بن سالم بن سعد النابت المري، وشعار بن هليل يقدم لنا زوبعة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هلي المتواجد مع ثالث الاسماء، بينما اتابع رابع المراكز جمايل يا ابو احمد هنا تتواجد مع رابع المراكز ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي المتواجد مع انطلاقة جمايل مع رابع المراكز. وخامس الاسماء هناك شعار بن مقارح مع برقيه راشد بن بخيت بن علي بن مقارح متواجد ومقدما لشعاره مع برقية، ولكن وصول في هذه اللحظات وصلت رفال علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري تنضم في هذه اللحظات في ايضا خامس المراكز، تغير الى رابع المراكز قادمه نحو ايضا المراكز الاولى. الله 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 يا الاسماء، الله يا التحديات. ركز يا ابو علي هناك، ركز مع رفال علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري المتواجد مع خامس او رابع المراكز. الله، هذه التحديات الاولى مشاهدين الكرام في هذا الشوط، ولكن العودة هناك هجن السيلية تبدأ هناك بهذا الانطلاق الذاتي وهذا التحدي مع الشايقة. الشايقة مشتاقة للناموس هناك مع هذا الشعار المميز، شعار هجن السيلية. يبدأ هناك على البداية والصدارة، بينما القادمة الظبي قادمة مع ثاني المراكز راشد بن سالم بن سعد النابت المري. تتقدم الظبي، تنطلق مع ثاني المراكز، بينما أتابع ثالث الأسماء هنا شعار بن هليل مع زوبعة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني المتواجد مع ثالث المراكز. رابع الأسماء هناك رافال علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني يتقدم أيضا، يقدم شعار بهذا التواجد المميز. وجمايل خامسا هناك ماجد بن مسفر القرشي مع خامس المراكز مشاهدين الكرام بن مقارح أيضا يتابع الانطلاق. وهناك أيضا أسماء قادمة مشاهدينا الكرام. الله الله يا التحديات، الله يا صراع الكبار والانطلاق دائما هناك
مع البداية الله هجنة السيلية على مقدمة الشوط مع الشايقة هنا مع انتصاف المسافة تنطلق وحيدة على الصدارة، وهذا الفارق الكبير ما بين أيضا المركز الأول وبقية المراكز. ولكن الظبي هناك في المعية قادمة مع ثاني المراكز الظبي راشد بن سالم بن سعد النابت المري. فارق كبير ما بين المركزين الأول والثاني وبقية المراكز. ولكن أتابع هناك شعار الغيثاني يتقدم مع رافال علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري قادم مع ثالث المراكز ورابع الأسماء. أتابع هناك التحديات مشاهدينا الكرام والانطلاق في هذه اللحظات. هناك جمايل ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي قادم مع رابع المراكز وخامس الأسماء. مشاهدينا الكرام أتابع التحديات هناك والأسماء التي بدأت بالاقتراب. هناك زوبعة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل يتقدم مع خامس المراكز مشاهدين الكرام. وتقدمت أيضا هناك أتابع شعار بن مقارح أيضا بدأ مع برقية القادمة في هذه اللحظات راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. الله يا الأسماء، الله التحديات. ولكن هناك الصدارة ثنائية والانطلاق ذاتي إلى هذه اللحظات. الشايقة هو الظبي، ولكن الشايقة لهجن السيلية هناك على الصدارة على البداية الله بأداء ممتاز بانطلاق رائع هناك مع الشايقة. والظبي قادمة الظبي لراشد بن سالم بن سعد النابت المري قادمة مع ثاني المراكز الله في الكادر الأعلى لقناة الريان. هناك نتابع الظبي صاحبة المركز الثاني. وهناك الأسماء الله يا الغيثاني قادم في هذه اللحظات يتقدم مشاهدينا الكرام رافال القادمة مع ثالث المراكز علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. وهناك بن هليل يقدم زوبعة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. شوف القادم وصلت في خليفة بن عبد الله العطية يتقدم في هذه اللحظات. ووصول من سحابة حسن بن حمد بن راشد بن جفال النعيمي يتقدم في هذه اللحظات يقدم سحابة هنا مع رابع المراكز. الله يا الأسماء. هناك الشعارات قادمة شعار بن جبران. وهناك الأسماء والتحديات الله هجن التحدي أيضا قادمة بن مقارح يقدم شعاره الله. ولكن شوف القادمة صملة محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. الكل قادم في هذه اللحظات، الكل يبحث عن الناموس. الله. ولكن الصدارة ثنائية هناك مع الشايقة واثنين كيلومترات ما تبقى عن خط النهاية، ما تبقى عن أيضا الجائزة العينية السيارة. الله هناك مع الشايقة هجن التحدي المملوكة لعبد الله بن سعيد العيدة تتقدم على مقدمة الشوط. تبدأ أيضا هذه الرحلة. هناك الأداء الممتاز والظبي راشد بن سالم بن سعد النابت المري مع ثاني المراكز. ولكن الغيثاني قادم مع رافال علي بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. الله. وهنا أتابع سحابة حسن بن حمد بن راشد بن جفال النعيمي. وهناك بن هليل مع زوبعة مع خامس المراكز. ولكن لهايب قادمة سعيد بن راشد بن عبد الله أيضا الزعبي قادم في هذه اللحظات يتقدم مع لهايب قادمة في هذه اللحظات تشكل الخطر. وهناك أتابع أمواج ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. الله يا الأسماء القادمة. ولكن أعود مع الصدارة، أعود مع البداية. الشايقة لهجن السيلية. الله هناك على الصدارة وحيدة مشاهدين الكرام. الله يا الشايقة. وهذا الأداء الممتاز الظبي مع ثاني المراكز راشد بن سالم بن سعد النابت المري. ولكن الله الكيلو الأخير
الشايقة الله مشتاقة للناموس والزعفران. هناك لهجن السيلية على الصدارة مشاهدينا الكرام. الشايقة غادرت بناموس هذا الشوط. هناك مع البداية قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس إلى هذه اللحظات. الشايقة الله، والفارق الكبير ما بين المركز الأول وبقية المراكز. الله، هجن السيلية هنا مع الصدارة، والنقطة الثانية على التوالي مشاهدينا الكرام في هذا الصباح. غادرت الشايقة بدون أي أوامر، بدون أي تعليمات. بسم الله ما شاء الله على هذا الأداء والعرض الممتاز هنا مع الشايقة مشاهدينا الكرام. الشايقة تذهب بناموس هذا الشوط تهانينا، والناموس لهجن السيلية، والثانية للورد عبد الله بن سعيد العيدة على هذا الأداء الممتاز هنا مع الشايقة صاحبة الناموس في هذا الشوط بدون أي أوامر، بدون أي تعليمات، تصل إلى خط النهاية بسلام تهانينا. والناموس لهجن السيلية، والى داعم هذا الشعار عبد الله بن سعيد العيدة من ايضا قدم لنا الشايقة في هذا الشوط بانتصار مميز واداء رائع. ثاني المراكز نتابع ايضا لحظات الوصول. وصلت ديار العز عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، بينما وصلت في ثالث المراكز سحابة حسن بن حمد بن راشد بن جفال النعيمي. ورابعا كان الوصول من زوبعة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هلي الغفراني. وخامسا وصلت مشاهدينا الكرام الشبابية سالم بن جابر بن محسن بن جبران. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظات وصول الشايقة بطلة هذا الشوط، من قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس بدون اي اوامر او تعليمات. 12 دقيقة 33 ثانية 60 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية على هذا الفوز والانتصار. بينما وصلت في ثاني المراكز ديار العز لعبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل بتوقيت زمني. مشاهدينا الكرام نتابع لحظات وصول ديار العز هنا مع توقيتها الزمني. كما تشاهدون هذا الفارق الكبير الذي صنعته الشايقة ما بينها وما بين بقية المراكز. 12 دقيقة 45 ثانية 95 جزء من الثانية توقيت ديار العز الثانية لعبد الله بن ناصر الشنجل. بينما وصلت في ثالث المراكز مشاهدينا الكرام كان الوصول من سحابة ب 12 دقيقة 48 ثانية 95 جزء من الثانية. التهنئة لمالك سحابة حسن بن حمد بن راشد بن جفال النعيمي. تهانينا والناموس للجميع. الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، ينطلق بحفظ الله ورعايته شوطنا الثاني عشر في هذه اللحظات، ويندفع مع انطلاق جميل وتحدي مثير على أرضية ميدان الشحانية للسباقات الهجن العربية الأصيلة. نتابع منافسات وتحديات مهرجان الأمير الوالد. يسير شوطنا الثاني عشر مع تحديات القعدان وسن الثنايا. المسافة 8 كيلومترات، وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة في منافسات وتحديات هذا المسار الجميل مع انطلاقات القعدان ومع سن الثنايا. انطلاقة ولا أجمل نشاهدها من خلال هذه اللحظات عبر النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. نبدأ بالتعرف على المراكز الخمسة المتقدمة، وبداية مع المركز الأول وصدارة الشوط. هذا هو السليل في مقدمة الشوط من هجن السيلية، يتقدم في المركز الأول والصدارة الأولى، بينما النقلة مع المركز الثاني يتقدم شعار المهندي
مهلي في المركز الثاني علي بن عبد الله بن محمد المهندي من يقدم تحدياته على مستوى المركز الثاني من خلال تقدم مهلي. نقلة مباشرة إلى المركز الثالث، نتابع في ثالث المراكز في هذه اللحظات. على المركز الثالث في هذه اللحظة شعار هجن السيلية بدأ يتقدم من خلال تقدم الشاقي. على المركز الثالث يتقدم بشعار هجن السيلية منطلقا في هذا الأداء الجميل. وفي المركز الرابع في رابع المراكز نتابع التقدم في هذه اللحظات من مرضي لسالم بن سعد بن سالم النابت المري اللي قدم مرضي على المركز الرابع. وفي المركز الخامس خامس المراكز وصول في هذه اللحظات من حيزان يتقدم في هذا الأداء الجميل سلطان بن غباش بن خلف الجعفري الشمري من يسير مع تحديات خامس المراكز من خلال تقدم حيزان. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى في أول ندى على مسار وتحديات هذا الشوط في مدار 8 كيلومترات. نتابع هذه الأشواط الجميلة من خلال انطلاقات سن الثنايا واندفاعات سن الثنايا. المسافة الماراثونية مع هذا السن تويوتا لاند كروزر بيك اب بانتظار أحد الأخوة الذين سيخطفون الأضواء مع اللحظات الأخيرة، ولكن المسيرة تسير مع أول الأمتار وتحديات هذا الشوط أيضا من خلال هذه الشعارات اللامعة، شعارات أبناء القبائل. نعود مباشرة إلى المقدمة والصدارة إلى المركز الأول والزعامة. نتابع مهلي اللي غير الأمور لصالحه في هذه اللحظات. شعار المهند القادم بقوة في منافسات هذا الشوط وتحديات هذا الشوط. علي بن عبد الله بن محمد آل بن علي المهندي من يسير مع تحديات القمة، من يتقدم على المركز الأول والصدارة الأولى، ولكن هجن السيلية منطلقة مع ثاني المراكز من خلال هذا التقدم مع الشاقي على المركز الثاني وانطلاقة الشاقي في ثاني المراكز. وفي المركز الثالث هجن السيلية أيضا القادمة بقوة في هذا الشوط من خلال تقدم مع سليل على المركز الثالث في مسار هذا الشوط. اسمين هناك خلف مهلي من هجن السيلية. وفي المركز الرابع في رابع المراكز تابع تقدم مرضي لسالم بن سعد بن سالم آل نابت من يقدم شعاره مع مرضي في المركز الرابع. وخامس المراكز أتابع شعار الشمري القادم مع حيزان سلطان بن غباش بن خلف الجعفري الشمري يسير مع تحديات خامس المراكز القادم في أيضا منافسة جميلة وتحديات مميزة ورائعة من ميدان الشهيد من دولة الكويت. تقادم الشمري ليتقدم في هذا الأداء الجميل. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام في ثاني ندى على مسار هذا الشوط، ولكن هناك اسماء قادمة والشعارات تواصل أيضا في هذا الشوط في تحدي جميل وأيضا منافسات رائعة مع شعارات أبناء القبائل. عودة إلى البداية لنتابع أمور الصدارة. هل من تغيير طرى وجرى على مقدمة الشوط، ولكن مهلي في مقدمة المسار في المركز الأول والصدارة الأولى يسير بتحدياته الجميلة منطلقا مع الصدارة مع البداية الأولى. يقترب هناك من الأربع كيلومترات الأولى، خلصت الأربع كيلومترات، ما تبقى هو نصف المسافة. 4 كيلومترات أيضا أخرى في مسار هذا الشوط نتابع من خلالها أيضا إثارة وتحدي منافسات والأجمل مع شعارات أبناء القبائل. مهلي في المركز الأول في الصدارة الأولى ينطلق في مسار الناموس في التحديات. علي بن عبد الله بن محمد آل بن علي المهندي يقدم مهلي في المركز الأول، ولكن هجن السيلية من تلاحق مهلي من خلال تقدم واندفاع الشاقي على المركز الثاني. في ثاني المراكز الشاقي ينطلق بشعار هجن السيلية ويطمع بناموس آخر في هذا الصباح. وفي المركز الثالث نتابع
التواجد من سليل من هيجن السيلية أيضا يسير مع المركز الثالث. وفي رابع المركز الرابع، وتابع الأسماء اللي بدأت تتقدم من هناك ميمنة الميدان. وصول من شاهين لفهد بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب من يتقدم على المركز الرابع. وفي المركز الخامس شاهين لمحمد بن سلطان بن سويدان المالكي القادم على خامس المراكز من السلطنة. واصل شعار المالكي على المركز الخامس. أيضا مشاركة من دول مجلس التعاون هنا على أرضية ميدان الشحانية. شوف الأسماء القادمة، أشوف شعارات بدأت بالتدافع نحو الخماسية المذاعة. التحدي جميل والإثارة على أرضية الميدان، ولكن عودتنا إلى البداية والصدارة. ركز يا فهد المهندي، يلا تتابع مهلي في مقدمة الشوط، أو تابع الاندفاع الجميل في المقدمة والصدارة على البداية الأولى. مهلي مع الناموس حتى اللحظات. علي بن عبد الله بن محمد آل بن علي المهندي يقدم شعاره وتحدياته، يقدم إبداعاته في المركز الأول في الصدارة والمقدمة، بينما في المركز الثاني في ثاني المراكز هجن السيلية متواجد مع تحديات الشاقي على المركز الثاني. على ثاني المراكز بعد أيضا انخطفوا نقطتين في هذا الصباح. هذا هو الشاقي يسير بتحدياته على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصل سليل من هجن السيلية المتقدم على المركز الثالث. وفي رابع المراكز أشوف أسماء بدأت تتدخل في هذه اللحظات. وصل مشاهدينا الأعزاء، وبدأ يتقدم شاهين لصالح بن علي بن سعيد البريص البري القادم على المركز الرابع، وشعار البرنس في خامس المراكز مع رعد محمد بن طالب بن عقيل. هذه النتيجة للخمس المراكز المتقدمة، ولكن هناك اسماء قادمة بقوة في هذا الشوط، منطلقة في هذا الأداء الجميل مع تحديات هذا المسار المميز. لكن العودة إلى البداية المنعطف قبل الأخير، أو المنعطف الأخير باتجاهنا إلى التحديات. 2 كيلومترات على مشارف 2 كيلومترات، نسير بتحدي جديد نحو خط النهاية. ولقطة من ميمنة الميدان من قناة الريان بمتابعة مخرجنا الحمادي من يسير هناك مع لقطاته الجميلة ليتابع هذا الاندفاع مع الأصايل وعالم هذه الرياضة العربية الأصيلة، رياضة الآباء والأجداد. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة، إلى البداية. شعار المهندي ومهلي في مقدمة الشوط في المركز الأول في الزعامة حتى هذه اللحظات. علي بن عبد الله بن محمد آل بن علي المهندي من يقدم شعاره في المركز الأول والصدارة والبداية، ولكن هجن السيلية والشاقي في المركز الثاني وثالث المراكز. هجن السيلية أيضا متواجدة من خلال تقدم سليل. وفي المركز الرابع شاهين لصالح بن علي البريص المري. وفي المركز الخامس في خامس المراكز أو تابع التقدم في هذه اللحظة وصول من صوغان لسالم بن فرج بن مسعود المري. هذه النتيجة عودة إلى البداية، إلى المقدمة. أشوف التحديات على مركز الصدارة بدأت في هذه اللحظات، بدأت الإثارة، بدأ الانطلاق نحو الناموس والانتصار. التويوتا لاند كروزر بيك اب في الانتظار. الكيلومتر الأخير على مشارف البوابة يا المهندي، بوابة الناموس، بوابة الانطلاق. الله تابع البداية، تابع الصدارة. هجن السيلية تغير في هذه اللحظات على المركز الأول والصدارة من خلال تقدم الشاقي على المركز الأول. هجن السيلية مع الشاقي على المركز، ولكن المهندي ومهلي. ركز يا أبو علي، ركز في مقدمة الشوط، ركز يا فهد المهندي هناك مع تحديات مهلي في الصدارة والبداية الأولى. السيارة بالانتظار، الزعفراني بالانتظار في منافسات مهرجان الأمير الوالد. مهلي له إنجازات في هذا الموسم وفي الموسم الماضي. هذا هو
ومهلي مشاهدينا الاعزاء صاحب انجازات هنا ياتي بالاندفاع الجميل مع ال 400 متر الاخير. شعار المهندي مع مهلي في المركز الاول والصداره الاولى، بينما على المركز الثاني نتابع الشاقي في ثاني المراكز من هجن السيليه في هذا الانطلاق الجميل، ولكن مهلي في اللحظات الاخيره. الله يا مهلي يا مهلي يا مهلي يا شعار المهندي مع التحديات الاخيره، ولكن الخطر من هجن السيليه، الخطر من هجن السيليه في اللحظات الاخيره في الامتار النهائيه. مهلي ولا الشاقي؟ الشاقي ولا مهلي؟ مهلي والشاقي في صراع ثنائي على ناموس الشوط، ولكن هجن السيليه تغير مع اللحظات الاخيره. والنقطه الثالثه تهانينا لهجن السيليه على هذا الفوز والانتصار مع الشاقي. المركز الثاني وصل مهلي لعلي بن عبد الله بن محمد المهند. المركز الثالث وصل شاهين لصالح بن علي بن سعيد البريص المري. المركز الرابع، المركز الرابع الباز لصالح بن حنظل الطلاب الفهيدي. المركز الخامس، المركز الخامس وصول من المتحد لراشد بن حمد بن جار الله المري. هذه النتيجة، ولكن عودة مشاهدين الأعزاء إلى ملخص شوطنا الماضي. تابعنا المنافسة حتى خط النهاية، ولكن هجن السيلية انتزعت الفوز والانتصار مع اللحظات الأخيرة من خلال انطلاقة الشاقي. ناخذ التوقيت الزمني 12 دقيقة 31 ثانية 83 جزء من الثاني. تهانينا لهجن السيلية، فوز الشاقي على المركز الأول، بينما ثاني المراكز التوقيت يتحطم. التوقيت الأفضل في هذا الشوط مع الشاقي. تهانينا لهجن السيلية. المركز الثاني من وصل مهلي مع شعار المهندي، وقدم أيضا عرض كبير في 12 دقيقة 32 ثانية 55 جزء من الثانية. تهانينا لعلي بن عبد الله بن محمد آل بن علي المهندي على فوز مهلي بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز، المركز الثالث كان الوصول من شاهين. مشاهدينا الاعزاء ننتظر لحظه وصوله الى خط النهايه. هذا هو شاهين في 12 دقيقه 40 ثانيه 36 جزء من الثانيه. تهانينا لصالح بن علي بن سعيد البريص المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وسن الثنايا وشعارات ابناء القبائل عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الثالث عشر الخاص للابكار من مسافه 8 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثه عن الناموس. نسير مع البداية ومع أول الأسماء والأول الانطلاقات. هنا عرماس، هجن السيلية تنطلق مع عرماس على أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز من الجانب الآخر أمسيكا بشعار ناصر بن خليل بن ناصر آل خليل الشهواني مع ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. ثالث المراكز وصلت نظرة بشعار بريك بن عجيان بن بريك بن مجدور الغفران مع ثالث الأسماء وثالث التحديات. رابع المراكز وصلت القادمة والمنطلقة. هنا المنطلقة جمانة بشعار أو جمانة بشعار علي بن محمد بن فهد الخاطر يقدم لنا جمانة مع رابع الأسماء ورابع التحديات. خامس المراكز وصلت القادمة والمنطلقة برقة بشعار محمد بن طالب بن عقيل شعار البرنس يتقدم مع خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود إلى البداية إلى أول الأسماء. هجن السيلية تقدم لنا عرماس على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات.
شعار اللورد يتقدم مع عرماس مع البداية ومع أول الأسماء. ثانيا امسيكا بشعار ناصر بن خليل بن ناصر الخليل الشهواني. ثالث المراكز جمانة بشعار علي بن محمد بن فهد الخاطر يقدم لنا جمانة مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز من الجانب الآخر نظرة بريك بن عجيان بن بريك بن مجدور الغفران يتقدم مع رابع الأسماء ورابع الانطلاقات. خامس المراكز شعار بالعرج يتقدم مع أمجاد محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا أمجاد مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة، وهناك شعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. نعود مع البداية مع هجن السيلية. عرماس تنطلق إلى البداية بشعار هجن السيلية شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيد يحضر مع هذا الشعار المميز والانطلاق المميز من قبل عرماس. ثاني الأسماء هنا المنطلقة جمانة بشعار علي بن محمد بن فهد الخاطر مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز شعار بالعرج بدأ يتسلل من مركز إلى مركز وعينه على الصدارة مع أمجاد محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا أمجاد من تسللت وانطلقت إلى أول الأسماء. رابع المراكز وصلت المنطلقة والمندفعة على رابع الأسماء المتحدة محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري يقدم لنا المتحدة على رابع الأسماء. خامس المراكز امسيكا مع خامس الأسماء بشعار ناصر بن خليل بن ناصر الخليل الشهواني يقدم لنا امسيكا مع خامس الأسماء. واختتم بها النداء مع الخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية عبر هذا المهرجان مهرجان الأمير الوالد. نعود مع اللي غيرت وانطلقت واستلمت زمام الأمور. أمجاد بشعار بالعرج ينطلق ويقدم لنا أمجاد على رأس حربة هذا الشوط محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا أمجاد. ثاني الأسماء القادمة عرماس هجن السيلية مع ثاني الأسماء منتصف المسافة مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. أمجاد مع البداية الله يا بالعرج محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا هذا الانطلاق المميز. ثاني الأسماء عرماس هجن السيلية مع ثاني التحديات مع مركز الوصافة. ثالثا من الجانب الآخر جمانة بشعار علي بن محمد بن فهد الخاطر يقدم لنا جمانة مع ثالث الأسماء. رابع المراكز المتحدة محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري يقدم لنا المتحدة مع رابع الأسماء. خامس المراكز معزة محمد بن سعيد الحول المري يقدم لنا معزة وأول نداء لمعزة هنا قادمة مع خامس الأسماء وخامس التحديات. وأيضا وصلت نظرة بريك بن عجيان بن بريك بن مجدور الغفران. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء. بدأنا الانعطاف قبل الأخير. الله يا أمجاد محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا أمجاد مع البداية ومع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا هجن السيلية
مع عرماس. هجن السيلية تتقدم، وأيضا جمانة بشعار علي بن محمد بن فهد. الخاطر من الجانب الآخر والمتحدة محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري مع ثالث الأسماء. رابع المراكز القادمة معزة محمد بن سعيد الحول المري مع رابع الأسماء. خامس المراكز هجن السيلية مع خامس الأسماء وخامس التحديات. أرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة. وصلت الأسماء ووصلت الشعارات باحثة عن الفوز وعن الانتصار. والتويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية. الله يا البداية بالعرج مع أمجاد. ركز يا بالعرج، أرى الأسماء والشعارات قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يحضر مع أمجاد. ثاني الأسماء من الجانب الآخر المتحدة محمد بن فاران بن عتيق آل بريد المري. ثالث الأسماء وصلت معزة مع ثالث الانطلاقات محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. بالحول يتقدم مع ثالث الأسماء مع معزة. ورابعا وصلت عذاري، وأول نداء لعذاري راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. الله يا عذاري، وصلت من الصفوف الخلفية قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. بن مقارح يحضر مع عذاري. خامس الأسماء نظرة بشعار بريك بن عجيان بن مجدور الغفران مع خامس الأسماء وخامس التحديات. ولكن البداية لايحة ال2 كيلومترات. أمجاد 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 بشعار محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري. بالعرج يتقدم مع أمجاد على البداية. ثاني الأسماء من الجانب الآخر عذاري راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. وثالث الأسماء المتحدة بشعار محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري. ورابع الأسماء القادمة معزة محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. وخامس الأسماء وصلت جوف، وأول نداء لجوف راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ولكن البداية والانطلاق الأول مع أمجاد مع التحدي الأول بشعار محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري. المتحدة من الجانب الآخر محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري. وثالث الأسماء وصلت القادمة معزة محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. وبن مقارح يقدم لنا عذاري. وخامس المراكز جوف يا جوف بن هديبان. وصل مع جوف راشد بن حمد بن جار الله المري مع خامس الأسماء وخامس التحديات. ولكن الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير أمجاد مع البداية محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري معزة محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. وثالث المراكز هناك المتحدة محمد بن فران بن عتيق آل بريد وبن هديبان مع رابع الأسماء. ولكن البداية الانطلاق الأول أمجاد بالعرج الحزام الأخضر. يا بالعرج محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا أمجاد بالحول مع معزة مع ثاني الأسماء فاران مع المتحدة محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري. ولكن القادمة مرور سالم بن محمد بن علي الحديد المري مع رابع المراكز. ولكن أمجاد بشعار محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري يقدم لنا أمجاد مع البداية مع الفوز والانتصار هنا بالحول مع معزة. ولكن أمجاد بالعرج مع الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لمالك يا أمجاد محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري. سلام بالعرج سلام مشكور يا بريك. بالعرج من يقدم لنا أمجاد. تهانينا والناموس لمحمد بن حسين بن علي الجربوعي المري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصلت المتحدة محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري. وثالث المراكز
مرور سالم بن محمد بن علي آل الحديد المري ورابع المراكز، معزة محمد بن حمد بن سعيد آل الحول المري وخامس المراكز، برقة محمد بن طالب بن عقيل. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، هكذا هي التحديات المنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحنية. تهانينا والناموس لمالك أمجاد. التوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية 12 دقيقة 39 ثانية و97 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك أمجاد. محمد بن حسين بن علي الجربوع المري ثاني الأسماء. وصلت المتحدة والتوقيت الزمني 12 دقيقة 42 ثانية و32 جزءا من الثانية. تهانين الناموس لمحمد بن فران بن عتيق آل بريد المري ثالث الأسماء. مرور والتوقيت الزمني 12 دقيقة 42 ثانية و50 جزءا من الثانية. تهانين الناموس لسالم بن محمد بن علي آل الحديد المري. فتهانينا والناموس للجميع. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، حول الكريم ما زالت الانطلاقات متواصله والمنافسات مستمره على ارضيه ميدان التحدي، مع ايضا متعه ومنافسات السن الثنايا. الشوط الرابع عشر انطلق قبل لحظات لتندفع هذه الشعارات الباحثه عن اختطاف المركز الاول. لنبدا معكم وبحضراتكم لنتابع تحديات اول المراكز وأول الأسماء. سراب حمد بن محمد بن خزينة يقدم لنا سراب على البداية مقدما الإثارة مبكرا مع تحديات هذا الشعار. المركز الثاني التواجد من قبل الناوي لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد اللي ناوي لنية على اختطاف الناموس مع تقدم الناوي بهذه اللحظات. المركز الثالث ثالث الأسماء وثالث الشعارات قدوم وانطلاقة شعار السندباد القطري الحاضر. شعار صالح بن حمد القمرة من بدأ يتسلل نحو المركز الأول، من يحمل الرقم 40 لحظات. وبنوافيك بمعلومات هذا البطل اللي بدأ يتقدم ويختفي البساط من تحت يقف هذه القعدان الحاضرة والمتواجدة. المركز الرابع ورابع الأسماء نتابع معكم تقدم وصول من قبل رياض لحمد بن صالح بن مقالح من يقدم لنا رياض مع تحديات هذا الشعار الحاضر والمنطلق مع المركز الرابع. المركز الخامس التواجد مشاهدينا الكرام من قبل كفو أو هنالك المنطلق مبلش لمحمد بن سلطان المالكي مع خامس المراكز. ومع ختام النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة. هذه هي الأسماء، هذه الشعارات. المركز الأول الهارب من بدأ يهرب من الأسماء يهرب بالمركز الأول ومع الصدارة بمتابعة حمد بن محمد بن سالم بن جهويل من يقدم لنا بن جهويل تحديات هذا الشعار. مع المركز الأول ومع الصدارة الهارب متواجدا مع قيادة الأسماء مسيطرا على المقدمة والصدارة حمد بن محمد بن سالم بن جهويل. هذا شعار بن جهويل، الشعار الذي صال وجال، وهذا المضمر الخطير أحد فطاحلة المضمرين أبطال هذا الميدان، قدم الكثير من الإنجازات لأبناء هذا الوطن ولعشاق هذا الشعار وعشاق هذه الرياضة. قدم الأسماء الكبيرة في سباقاتنا المحلية، في المحافل الكبيرة وفي المهرجانات الخارجية. أهدى أبناء الشحانية أقل النواميس وأجملها، مع أيضا مسيرة في هذه الرياضة وفي هذا المجال. يقدم لنا بهذه اللحظات الهارب مع المركز الأول ومع الصدارة والبداية. المركز الثاني من الجانب الأيمن نتابع شعار أريد
من لا يعرف أريد. هذا الشعار المميز يقدم لنا أيضا وليد بن محمد بن إبراهيم السيد. تحديات هذا الشعار، انطلاقات هذا الشعار، الحاضر بانطلاقاته بتحدياته. على المركز الثاني محمد أو هنالك وليد بن محمد بن إبراهيم السيد، من يقدم لنا أيضا انطلاقة وتقدم ووصول الناوي. لكن بن خزينة يقدم لنا سراب، سلالة سراب، سلالة وماركة معروفة. سراب يحضر بانطلاقاته بتحديات لحمد بن محمد بن خزينة المري على المركز الثاني، ليأتي شعار السيد على المركز الثالث. المركز الرابع القادم والواصل بهذه اللحظات مبلش الحاضر مبلش وماركة مبلش وسلالة مبلش، من تبلش الجميع بتحدياتها بقدومها وبانطلاقاتها. تعود ملكية مبلش محمد بن سلطان بن سويدان المالكي، ضيف قادم من سلطنة عمان. فمرحبا بأبناء عمان ومرحبا بالضيوف الكرام القادمين الحاضرين على أرضية هذا الميدان، في أيضا ميدانهم الثاني وبلادهم الثاني. فمرحبا بجميع الأخوان المشاركين. هذه الرياضة دائما وأبدا ملتقى خليجي أخوي جميل، مع أيضا رياضة الأجن، رياضة الآباء والأجداد، رياضة الحاضر والماضي. هذه الانطلاقات والتحديات. بن مقارح المركز الخامس، وصل بن مقارح ليجمع الأرباح مع تحديات هذا الشعار الشطرنجي. يا لذكريات هذا الشعار. قدم أيضا لجماهيره العديد والعديد من الإنجازات. قدم لنا شديدة، قدم لنا رياض، قدم لنا الأسماء الكبيرة التي تحضر في أشواط الشدة مع تحديات وانطلاقات شعار بن مقارح. تعود ملكية هذا الشعار لصالح بن حمد بن مقارح مع انطلاقته. هنالك حمد بن صالح بن مقارح من يمتلك رياض الحاضر مع المركز الخامس، من يخوض رياض المنافسة مع الأسماء الخمسة المتقدمة الحاضرة والمتواجدة بانطلاقة هذا الشوط. خلف الخمس هنالك أسماء بدأنا نبتعد عنها قليلا، لكنها قادمة بسيل جارف، بشعارات قادمة لا محالة تحضر هذه الشعارات بالتحديات الكبيرة، بالتحديات المثيرة. دائما وأبدا تحضر المنافسة، تحضر القوة، وتحضر لنا أسماء تفاجئنا في اللحظات الحاسمة، في الكيلومتر الأخير أو في الأمتار الأقل من ناموس هذا الشوط. يعني ليس مستغرب من هذه الرياضة من قبل المنافسات، من قبل التغييرات، من قبل التحديات، من قبل قدوم هذه الأسماء المميزة تحضر معنا بتحدياتها. لنعود مع البداية ومع المركز الأول لنتابع معكم انطلاقة الهارب. من بدأ يباعد المسافة في هذه اللحظات مع انطلاقة الهارب حمد بن محمد بن جهويل، من يتابع انطلاقة المركز الأول ومن يقدم لنا الهارب مع البداية مفتتحا لافتة 3 كيلومترات. هذه المسافة الماراثونية مسافة 8 كيلومترات تحضر بها أيضا التحديات والانطلاقات. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من قبل ضيف هذا البلاد، قدم لنا محمد بن سلطان بن سويدان المالكي انطلاقة مبلش، يود أن يحظى باختطاف ناموس غالي في هذا المهرجان الغالي. المركز الثالث التقدم والوصول من قبل الرياض. حمد بن صالح بن حمد بن مقالة يقدم لنا الشعار الشطرنجي ليبدأ بملاعبة الأسماء، بملاعبة الشعارات، بتقدم وحضوره مع انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع شعار بن خزينة الحاضر والمتواجد مع رابع الأسماء. تعود هنالك ملكية هذا الشعار حمد بن محمد بن خزينة، من يقدم لنا سراب. المركز الخامس التواجد مشاهدينا الكرام من قبل الناوي لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد مع المركز الخامس. حتى هذه اللحظات لم يتجدد أي جديد من قبل الأسماء المتواجدة
الحادية على الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة. لا جديد حتى هذه اللحظات منذ الانطلاق، الأسماء هي الأسماء هي والأسماء الحاضرة بدأت تشن الغارة بتحدياتها اللي متواجدة خلف النداء، بدأت تقترب شيء من تحديات الأسماء، من انطلاقات الأسماء. لكن بن جهويل حينما سمع بأن الأسماء قادمة وحس بالخطورة بدأ يطلق العنان للهارب ليهرب بناموس هذا الشوط، ليقتنص الناموس، ليقتنص كلمة الناموس، ليختطف أول المراكز مع انطلاقة الهارب على المركز الأول. حمد بن محمد بن سالم بن جهويل مقدما لنا الصدارة، مقدما لنا المقدمة والاندفاع الجميل للهارب. المركز الثاني التواجد من قبل قدوم مبلش القادم، أقرب المنافسين حتى هذه اللحظات، أقرب المنافسين لمحمد بن سلطان بن سويدان المالكي مع المركز الثاني. المركز الثالث بن خزينة يقدم لنا سراب. المركز الرابع التقدم للشقب لفيصل بن هادي بن فيصل العجب الشواني قادم بشعار الأول ندى. المركز الخامس غدوم وصول من قبل شيل عبد الهادي بالحميدي الفهيدة المري باللفجع قادم. وهنالك الأسماء وقدوم الفايز فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب، والأسماء القادمة الأسماء الآتية بتحديات هذا الشوط. لكن وين الهارب حتى هذه اللحظات راح بالناموس مع انطلاقة شعار بن جهويل يصول ويجول مع تحديات المقدمة مع معانقة الناموس. الهارب يفتتح مجريات الكيلو متر الأخير، بدأ فيه أيضا آخر منعطف نحو اختطاف المركز الأول. المنصة بانت وخط النهاية بان هذه اللحظات مع انطلاقة الأسماء. الهارب بدون أي تعليمات، بدون أي أوامر، عصاته راكدة ببطانه. هذا هو الهارب مع انطلاقة البداية. حمد بن محمد بن سالم بن جهويل من يقدم لنا الهارب، من هرب بالناموس، ومن يقدم لنا الانطلاق الجميل مع انطلاقة البداية بدون أي منافس، بدون أي منازع. يعانق الناموس، يختطف المركز الأول ويختطف ناموس هذا الشوط. الله، الهارب منذ مقترب أو هنالك ال5 كيلومترات يندفع مع المركز الأول حتى خط النهاية، يحكم الغبة بناموس هذا الشوط بدون أي منافس. الثاني والتبريكات لحمد بن محمد بن جهويل. خلاص يا بن جهويل والله ما يحتاج الضرب لالي، هذا هو الهارب مختطفا المركز الأول على ما يبدو يبحث عن التوقيت الزمني الثاني. والتبريكات لحمد بن محمد بن جهويل. راح التوقيت، راح يا الهارب، راح التوقيت يا بن جهويل. حافظ على الهارب وجهزه بإذن الله في المهرجان القادم في شوط الرمز. لا تنسى يا بن جهويل، حافظ على الهارب الثاني والتبريكات. المركز الثاني كان وصل من قبل سراب لحمد بن محمد بن خزينة. المركز الثالث وصل مشاهدينا الكرام مطلب لسالم بن صالح بن سالم النافذ المري. المركز الرابع كان الوصول من قبل الشقب لفيصل بن هادي العجب الشهوال. المركز الخامس كان الوصول من قبل قراش لكليتيخ بن ناصر أو كليتيخ بن سعد بن ناصر العتيبي. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء، هذا هو الهارب والتوقيت الأفضل في هذه الفترة الصباحية 12 دقيقة 27 ثانية 44 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لحمد بن محمد بن جهويل المري من قدم لنا الهارب خاطفا المركز الأول متوجا في أول المراكز محققا التوقيت الأفضل والأميز مع سن الثنايا ومع منافسات هذه الفترة الصباحية. أتى الهارب وحيدا منفردا لا منافس مع المركز الأول ومع اختطاف ناموس هذا الشوط. التهاني والتبريكات. دعونا نرى توقيت المركز الثاني. المركز الثاني على ما يبدو 30 ثانية أو
25 ثانية ما بين المركز الأول والثاني. المركز الثاني وصل شعار بخزينة 12 دقيقة 42 ثانية 52 جزء من الثانية. الثالث تبريكات لحامد بن محمد بن خزينة المري على حصول سراب على المركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام، المركز الثالث كان الوصول من قبل مطلب توقيت الزمن 12 دقيقة 45 76 جزء من الثانية. الثالث تبريكات للسالم صالح بن سالم النابت المري على حصول مطلب على المركز الثالث. إذن شوط جديد ينطلق، واحد الزملاء يتواصل معلقا على مجريات الشوط القادم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا الكرام، لا زلنا متواصلين وانطلاقاتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. شوط ما قبل شوط الختام ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايته، سائلين المولى عز وجل التوفيق والسداد والنجاح. رحلة 8 كيلو مترات هي المسافة الحاضرة والمحددة مسار هذه الانطلاقات الصباحية المميزة. شوطنا ال15 الخاص بالثنايا الابكار وتويوتا لاند كلوزر بيك اب هناك مرصودة للفايز بالمركز الأول، زايد مادة الزعفران من سعيد الحظ الذي سوف يحظى بناموس هذا الشوط. هذا ما سنشاهد في هذه المسافة. مشاهدينا الكرام، نتابع مباشرة مع البداية أول المراكز وصدارة هذا الشوط. هناك زايحة مع البداية، صالح بن عجيان بن بريك بن مجدور من يتقدم مع البداية مع المركز الأول، مقدمة لنا شعاره وتحديات المميزة. بينما المركز الثاني نتابع هنا فهده حمد بن ثلاب بن حمد الشهواني من يتقدم أيضا مع المركز الثاني في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مع المركز الثالث، هنا اللي مغطي عليها فهده في هذا المسار المميز والجميل، من تسير أيضا بشعارها المميز والجميل والرائع مع المركز الثالث. وتابع هناك أيضا وصول من شعار البرنس يتدخل من الجانب الآخر، مقدمة لنا أنباب يتقدم محمد بن طالب بن عقيل من خلال تواجد هذا الاسم أنباب مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع وصول وتقدم من شعار المنخس، هنا في هذه اللحظات يصل بتحديات المميزة والجميلة من خلال تواجد راهية بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري، يصل أيضا مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع أيضا المركز الخامس وصول هنا من بطولة خالد بن راشد بن سالم بن مثيب المري من يصل في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن العودة مع البداية بعد أن انهينا الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز. البداية والمركز الأول الذهيبة من غيرت وانتقلت مباشرة مع صدارة هذا الشوط، خالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة، وبدأ يسير هنا مع صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع هنا زايحة صالح بن عجيان بن بريك بن مجدور الغفراني من يصل مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث نتابع المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من المركز الثالث اللي قادمه هنا أيضا فهده حمد بن ثلاب بن حمد الشهواني، يصل أيضا الشهواني بتحديات المميزة من خلال تواجد فهده مع المركز الثالث. المركز الرابع شعارك يا المنخس يلي تقدم لنا راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري. المركز الرابع وصول وتقدم من قبل بطولة خالد بن راشد بن سالم بن مثيب المري، يصل مع المركز الرابع. والمركز الخامس من الجانب الآخر من تدخلت هناك مشاهدينا متابعينا الكرام أيضا شعار المنخس يتقدم في هذه اللحظات من خلال تواجد أيضا شعاره المميز والجميل في هذا المسار الرائع
والجميل يقدم لنا أيضا هذا الاسم المميز والجميل من خلال تواجد هذا الشعار مزنة. اسمين يدفع المنخس في هذا الشوط مع مزنة وراهية أيضا في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى مشاهدينا متابعينا الكرام في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن البداية مع الذهيبة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك من تقود الأسماء قيادة حكيمة مميزة بشعارها المميز والجميل. مع البداية خالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين من يقدم لنا تحديات المميزة من خلال تواجد الذهيبة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني القدوم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مع المركز الثاني. تتقدم راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري من يصل مع المركز الثاني والمركز الثالث. الشهواني يتقدم من خلال تواجد فهدة حمد بن ثلاب بن حمد الشهواني مع المركز الثالث في هذا الانطلاق والمسار المميز. المركز الرابع هناك من الجانب الآخر مزنة محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري أيضا يصل ويقدم لنا مزنة في مسار وتحديات هذا الشوط، بينما نتابع اسم جديد بدأ ينضم في هذه اللحظات. وصلت شواهين حمد بن ناصر بن حمد آل فهد النعيمي يصل أيضا بتحديات النعيمي في هذا الانطلاق والمسار المميز. وأتابع أيضا شعار بن عايض يصل من خلال تواجد أيضا الحذرة محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري يصل بتحديات بن عايض أيضا مقدمة لنا انطلاقة شعاره المميز والجميل مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى، ولكن العودة مع الذهيبة هناك مع البداية مع المركز الأول القائدة لهذه الأسماء ولقطات قناة الريان الفضائية التي ترصد أيضا تحركات الأصائل في هذه اللحظات. لقطات ولا أروع من ميدان التحدي ميدان الشحانية. يا سلام، شكرا للأستاذ أحمد الحمادي المخرج المتابع لهذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. شكرا على هذه اللقطات المميزة والجميلة التي من خلالها أيضا استمتع المشاهد الكريم بهذه المناظر المميزة هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. الذهيبة هي سيدة الموقف هناك مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط خالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين من يقدم لنا شعار والتحديات المميزة والجميلة ليكون قائدا لهذا المسار المميز. نتابع المركز الثاني راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري يصل مع المركز الثاني والمركز الثالث. قدوم ووصول من الجانب الآخر هناك شعار النعيمي من يتدخل من ميمنة الميدان في هذه اللحظات مقدمة لنا أيضا هذا الشعار، بينما نتابع المركز الرابع مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل. هناك أيضا القدوم من شعار النعيمي يتقدم شعار المنخس يصل مقدمة لنا مزنة محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري المركز الخامس. نتابع شعار بن عايض من يصل أيضا بتحديات المميزة والجميلة من خلال تواجد الحذرة محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، ولكن البداية مع الذهيبة هي القائدة لهذا المسار المميز والجميل والرائع. هناك مع البداية مع المركز الأول تقود هذه الأسماء هنا في هذا الشوط، شوط ما قبل شوط الختام. الله يا ذهيبة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، بينما المنخس يتقدم من خلال تواجد راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري مع المركز الثاني والمركز الثالث. قدوم من شواهين حمد بن ناصر بن حمد الفهد النعيمي يصل أيضا مع المركز الثالث والمركز الرابع. مزنة محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري والمركز الخامس. قدوم من هناك من الحذرة محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء. الله يا سلام، كيلوين متر يا متابعين يا مضمرين ما تفصلنا عن السيارة اللاند كلوزر البيك اب. تجاوزنا لائحة 2 كيلومترات، ولكن البداية والقيادة هناك مع الذهيبة في هذا الانطلاق والمسار المميز. والذهيبة هي اسم خطير في هذا الشوط، حاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة والرائعة مشاهدينا متابعين الكرام. بينما نتابع هنا راهية بخيت محمد بن كردي آل منخس المري مع المركز الثاني.
المركز الثالث يتقدم شعار النعيمي من خلال تواجد شواهين حمد بن ناصر بن حمد الفهد النعيمي. والمركز الرابع مزنة قادمة في هذه اللحظات محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. والمركز الخامس بن عايض يصل مع الحذرة محمد بن علي آل فهيدة المري أيضا قادم بتحدياته المميزة والجميلة. يا سلام الله الله، ها هي الأسماء مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل. بدأ الجميع بالاقتراب في هذه اللحظات وتابع وصول وتقدم من بطولة خالد بن راشد بن سالم بن مثيب المري. ووصل أيضا في هذا المسار وصلت قنيف تصل في هذه اللحظات عبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر يصل ايضا بتحديات المميزه والجميله. وايضا شعار يصل في هذه اللحظات من الجانب الاخر. وصلت السدريه شعار الجريان يصل في هذه اللحظات. خليفه بن حمد بن خليفه العطيه يقدم لنا السدريه في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام يا سلام، نتابع مشاهدينا الكرام بوابه الكيلومتر الاخير تفتح ابوابها للاصايل في هذه اللحظات والذهبه مع البدايه مع المركز الاول وصدارة هذا الشوط. ركز يا اسعد هناك مع البداية الجماعة قادمين في هذا المسار المميز والجميل مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. الذهيبة هنا خالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين أيضا مع المركز الأول. بينما أتابع هنا المنخس قادم ووصلت السدرية ووصل النعيمي في هذا المسار. الله الله الله، ووصل أيضا فتنة مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري يصل في هذه اللحظات. ولكن الذهيبة مع البداية مع الخيارين يقدم لنا الذهيبة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط مع السيارة اللاند كلوزر البيك اب هناك مع البداية. لكن الله يا سلام، هنا وصل النعيمي، تحرك النعيمي في هذه اللحظات والمنخس قادم. وأيضا هنا مع المركز الأول المنخس أو المركز الرابع. ولكن الذهيبة السيارة مع الذهيبة اللاند كلوزر البيك اب. يا سلام الله، طارت الذهيبة بناموس هذا الشوط مع السيارة مع اللاند كلوزر البيك اب. سلام للخيارين، سلام وسلام إلى هادي بن سيف الخيارين الداعم لهذا الشعار وعلي بن راشد الخاطر وأسعد بن عبد الله اللوهيبي من يتابع هذا الشعار. سلام وتحية واحترام، التهاني والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام شواهين حمد بن ناصر بن محمد الفهد النعيمي. المركز الثالث وصلت راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري. والمركز الرابع كان الوصول من مزنة محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. والمركز الخامس السدرية خليفة بن حمد بن خليفة العطية. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن كانت الذهيبة حاضر مع الموعد لتهدي الخيارين هذا الفوز وهذا الانتصار. 12 دقيقة 36 43 جزء من الثاني. تهانين والناموس على هذا الفوز والانتصار. بينما المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل كان الوصول أيضا من شعار النعيمي وتوقيتها الزمني مشاهدينا الكرام كان القدوم من شواهين توقيتها الزمني 12 دقيقة 39 7 أجزاء من الثانية. تهانين والناموس لحمد بن ناصر بن محمد الفهد النعيمي. بينما المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام أيضا راهية توقيتها الزمني 12 دقيقة 39 21 جزء من الثاني. تهانين والناموس لبخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري. وتهانين والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة شوطا يلي الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان الغالي، مهرجان سمو الأمير الوالد، مع انطلاقة شوطنا السادس عشر، شوط الختام في هذه الانطلاقات الصباحية الخاصة بسن الثنايا، انطلاقة فئة الإبكار في هذه اللحظات. المسافة هي 8 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع
مثايل على المركز الأول. انطلاقة شعار غانم بن محمد بن زايد المطوع الخيارين يقدم لنا مثايل على المركز الأول. انتقل للمركز الثاني. المركز الثاني تصل عزه مع المركز الثاني. سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي يقدم لنا عزه مع المركز الثاني. انتقل للمركز الثالث لكي يتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات الباحثة عن الفوز وعن الانتصار وعن النقطة الغالية في هذا المهرجان الغالي. المركز الثالث الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي مع المركز الثالث يقدم لنا الطيارة. المركز الرابع تصل في هذه اللحظات الجازية بشعار المهيب محمد بن ناصر الشنجل يقدم لنا الجازي مع المركز الرابع. انتقل للمركز الخامس لكي يتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة. تصل في هذه اللحظات المركز الخامس وتابع توفيق مع المركز الخامس. سعيد بن مطر بن ضابط بن محمد الدوسري يقدم لنا انطلاقة توفيق مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تجتمع، يا من تتابع عبر قناة الريان الناقلة لهذا المهرجان ولهذا الكرنفال ولهذا العرس التراثي الأصيل. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي أتابع في هذه اللحظات الصدارة والقيادة وانطلاقة مثايل بشعار الرموز والشعار الغني عن التعريف في هذه اللحظات. يقدم لنا أروع المثايل على الصدارة. على المركز الأول غانم بن محمد بن زايد المطوع الخيارين يقدم لنا مثايل على الصدارة على المركز الأول. انتقل للمركز الثاني وتابع عزة على المركز الثاني وانطلاقة بن كليفيخ من يقدم لنا عزة في هذه اللحظات بشعار هوازن وشعار العديد والعديد من الأسماء الرنانة. على المركز الثاني يقدم لنا عزة سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. والمركز الثالث هذا الخطر يا أخواني، تصل في هذه اللحظات تصل الجازي على المركز الثالث محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل من قدم لنا الفايز في صباح هذا اليوم. يقدم لنا كذلك الجازي مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الطيارة في هذه اللحظات، الطيارة بمحركاتها وعدتها الكاملة مع المركز الرابع وانطلاقة شعار النعيمي من يقدم لنا الطيارة. متى بتطير الطيارة يا ابو عبد الله؟ سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي يقدم لنا الطيارة مع المركز الرابع. انتقل للمركز الخامس وتابع توفيق مع المركز الخامس وانطلاقة بن ضابط يقدم لنا التوفيق مع انطلاقة المركز الخامس. سعيد بن مطر بن ضابط بن محمد الدوسري يقدم لنا هذا الأداء المميز. هكذا هي النتيجة والنداء الثاني للمراكز الخمس المتميزة. لكن يا شعارات، يا اسماء مميزة وتابعها في الكادر التحتاني في هذه اللحظات. لكن بنعود على الكادر الاولاني لكي يتابع الخيارين على الصدارة. على المركز الاول يقدم لنا مثايل غانم بن محمد بن زايد المطوع الخيارين على الصدارة. على المركز الاول يقدم لنا مثايل على الصدارة على البداية. انتقل للمركز الثاني وتابع المراقبة التامة في هذه اللحظات من قبل بن كليفيخ. يقدم لنا عزة سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الجازية مع المركز الثالث وانطلاقة محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يقدم لنا الجازية مع المركز
الثالث. المركز الرابع وتابع الطيارة مع المركز الرابع، وانطلاقة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي يقدم لنا انطلاقة الطيارة والمركز الخامس. وتابع الأسماء التي بدأت بالظهور في هذه اللحظات. يصل النابتي يقدم لنا مقادر عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري مع المركز الخامس، يقدم لنا مقادر كأول ظهور لها مع انطلاق المراكز الخمس المتقدمة. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع مثايل مع انطلاقة المركز الأول في هذه اللحظات، وانطلاقة غانم بن محمد بن زايد المطوع الخيارين يقدم لنا مثايل على الصدارة على المركز الأول. لكن تابع لي عزة مع المركز الثاني، عزة على الانطلاقة الثانية، وانطلاقة بو ناصر سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي يقدم لنا عزة على المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الجازي على المركز الثالث، محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل مع المركز الرابع. المركز الرابع في هذه اللحظات بالفعل، وتابع الطيارة على المركز الرابع، وانطلاقة شعار سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي يقدم لنا الطيارة مع المركز الرابع. المركز الخامس مقادر عبد الله بن جار الله بن علي النابت يقدم لنا مقادره مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن عودتنا دائما وابدا نحو الصدارة، نحو البداية لكي نتابع في هذه اللحظات مثايل على المركز الأول، وانطلاقة شعار الخيارين يقدم لنا مثايل، وانطلاقة في هذه اللحظات غانم بن محمد بن زايد المطوع الخيارين على الصدارة على المركز الأول. لكن أتابع الأسماء القادمة، وأتابع عزة مع المركز الثاني، انطلاقة شعار سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي مع انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الطيارة مع المركز الثالث في هذه اللحظات، سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي يقدم لنا الطيارة على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع بن بخيت من يقدم لنا مغادرة على المركز الرابع، وانطلاقة عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع انطلاقة الجازي في هذه اللحظات، محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. وتابع الأسماء القادمة تصل خداعة وتصل أسماء مميزة في هذه اللحظات بدأت بالظهور، لكن بنعود للصدارة مع انطلاقة 1500 ما تبقى على الفوز على الانتصار. وتابع في هذه اللحظات مربع الناموس، لكن بقيادة من وتابع مغادرة بدأت بالمغادرة في هذه اللحظات، وانطلاقة الصدارة والمركز الأول عبد الله بن جار الله بن علي النابت يقدم لنا مغادرة على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني وتابع بن كليفيخ يقدم لنا عزة مع المركز الثاني، تسللت بدورها للصدارة. المركز الثالث الطيارة وانطلاقة النعيمي، والمركز الرابع وتابع الجازي مع المهيب، وتابع الشنجل مع المركز الرابع. المركز الخامس النوف وانطلاقة احمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي مع المركز الخامس. حلوة المنافسة يا اخواني، لكن بعود للصدارة، بعود
نعود للبداية. يلا يا ابن كلفيخ وصلوك للطلايب وتابع الشعارات القادمة، لكن عزة على الصدارة على المركز الأول في هذه اللحظات. سعود يا سعود يا سعود، وصلوا الجماعة يا سعود، وتابع اللي غير اللي انتقل للصدارة في هذه اللحظات. يصل السباعي ويصل المهيب. الله النوف النوف والجازي الجازي والنوف. اللحظات الأخيرة ما بين الأبطال ما بين الفطاحلة، حاير طاير، لكن نوف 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 مع الأمتار الأخيرة. سلام يا سباعي، سلام سلام، تحية واحترام لمالك نوف أحمد بن علي بن راشد العبد الله على فوز نوف بالمركز الأول تهانينا. والناموس المركز الثاني وصل مع المركز الثاني عزة لسعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. والمركز الثالث وصلت الجازي بشعار محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. والمركز الرابع جمايل مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني مع المركز الرابع. المركز الخامس خيرة علي بن محمد بن علي آل فهيدة المري بالفعل بن عايض مع المركز الخامس. إذا كان الخوف من نوف حاملة للثلاث حروف من اختطفته مسك الختام في هذه اللحظات بتوقيت الزمن وغدره 12 دقيقة 46 و35 جزء من الثاني تهانينا والناموس لمالك نوف أحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي. المركز الثاني وصلت عزة مع المركز الثاني سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي 12 دقيقة 46 و89 جزء من الثاني تهانينا والناموس يا العتيبي. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث بهذه اللحظات المركز الثالث الجازي توقيت زمني وغدره 12 دقيقة 50 ثانية 22 جزء من الثانية تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. هكذا كان الختام والكلمة إلى الزميل سعيد المالكي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، شكرا لجميع الزملاء الذين تواصلوا بالوصف والتعليق على هذه الأشواط الصباحية المميزة. نذكر من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح حضرت العنود وحضر شعار محمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوستري ليخطف الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما الشوط الأول الرئيسي للقعدان الثنايا حضر الرامي بشعار هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري ليخطف الشوط الأول الرئيسي للقعدان الثنايا. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر بصاحب التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم هو الهارب صاحب الشوط الرابع عشر أيضا بشعار حمد بن محمد بن جهويل بتوقيت زمني وقدر 12 دقيقة 27 44 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن محمد بن جهويل على هذا الفوز وهذا